السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نبداو ان شاء الله في التصحيح ديال ليكزامان بلون اللي حطينا ديال 2020 ماتيماتيك. غنبداو بالسؤال التمرين الاول. دونك التمرين كيقولك résoudre dans R l'équation suivante x au carré moins 3x plus 2 égale à 0. Donc on a l'équation x au carré moins 3x plus 2 égale à 0. دونك اول حاجه كنلاحظوا بان عندنا A و B و C حاضرين. دونك فين كيحضروا عندنا هاد الجوج هاد الثلاثه هادو، عندنا هي واحد ما كتبانش لنا لاصقه في اكس مربع، B هي ناقص 3 و C هي جوج. دونك اون فوا كيوجدوا لنا هاد ثلاثه ديال الاشياء كنخدموا الدلتا. دونك B مربع ناقص 4 اس. دونك هذا يساوي كنا هي B مربع هي ناقص 3 نديروها بين الأقواس نديرو مربع ناقص 4 أ في سي نفتح القوس عندي أ و بي و سي عندي جوج. دونك ندوز كلشي للكالكول غادي تجيني 9 ناقص 8 هي واحد و واحد كبر من الصفر. دونك ليكواسيون كنقول ليكواسيون admet de solution، يعني من لي سوليسيون ديالها كاين x إيكال 1 و x إيكال 2 موان b موان جذر دلتا على 2a موان b بليس راسين دلتا على 2a. دونك هادو هما الحلول. دونك موان b هي موان 3 موان جذر يعني ناقص جذر دلتا اللي هو واحد على جوج في واحد. دونك النتيجة غتجينا 4 ناقص واحد تجينا 3 ناقص واحد هي جوج على جوج هي 1. ها الحل الأول. دونك فين بقاونا نريزيديو هادشي في R في المجموعة R. دونك واحد أبارتيان R. دونك تساوي الثانية عاود ناقص 3 زائد راسين دو 1 sur 2 fois 1. دونك عندنا 3 زائد واحد غتجينا من الناقص في الناقص دينا 3 زائد جذر واحد اللي هو واحد خصنا 3 زائد واحد اللي هي 4 على جوج اللي هي جوج نيت حتى هو عدد ينتمي إلى R. دونك مجموعة الحلول هي S. كنبدا بالصغير، الرقم الصغير هو واحد والثاني هو جوج. دونك هذا هو شكون السؤال الأول. دونك السؤال الثاني قالك on déduire les solutions de l'équation suivante ln de x égale à 3 ln de x à la puissance 3 moins 3 ln à la puissance 2 ديال ln de x plus ln de x au carré égale à 0. دونك حنايا اول حاجه كنلاحظوها هي هذا المربع اللي فوق الكاري. هذا المربع اللي فوق الكاري كنخدموه بالعلاقه ديال ln ديال x à la puissance r égale à r ln de x، يعني الأس اللي كيكون عندي هنا كيخرج لهنا. دونك هاد الأس هذا اللي في وسط ln غادي يخرج لهنا تولي زائد جوج ln د x. ولكن هادي راه ناقص 3 ماشي هاد الإعداد راه ميهبطش لهنا الجوج، راه ln ديال x الكل أس جوج وهادي راه ln ديال x الكل أس 3. هاد الكتابة هي هاد الكتابة. دونك إيكال زيرو إيكواليز. دونك يكافئ أني إلا عملت أنا شنو هما قالولي استنتج اون ديدويغ، حنا خصنا نستنتجو. هنا راه عندي أنا إكس مربع ناقص 3 إكس زائد جوج عندها هاد جوج الحلول. دونك إلا كتبت هادي على شكل تبان فيهم هاد المعادلة فراه الحلول غناخدهم هما ديال هادي. دونك شنو غادي اش كيبان لي انا هنا باش تولي هادي مربع كيخصني نعمل بواحد الين دو اكس وحده. الا عملت بالين دو اكس وحده شنو تبقى ليه؟ هزيت من الين اس 3 نهز الين دو اكس وحده تبقى الين اكس مربع.
الا هزيت من هنايا الين وحده تبقى ناقص 3 الين دو اكس، وإلا هزيت من هنا الين دو اكس تبقى جوج، وهذا يكافئ صفر. دونك القاعدة كتقول عندي ديما عدد في بي كيساوي صفر يكافئ أن إيكال زيرو و بيان بي إيكال زيرو. دونك هاد تقريبا هاد القواعد كلهم كنعاودهم في الفيديو، دونك راه خصهم يكونوا تحفظوا. دونك عندي الين ديال اكس ها وحدة كتساوي صفر، و بيان هادي كلها كتساوي صفر. الين au carré x moins 3 ln x plus 2 égale à 0. دونك عندي الالين الا دخلت هنا ليكسبونونسيال، نلاحظ غندخل الاكسبونونسيال هنا، غندخل حتى هنا الاكسبونونسيال. دونك الاكسبونونسيال الين دي اكس راه معروف، عندي الاكسبونونسيال الين دي اكس كيساوي اكس. علاش؟ لان الاكسبونونسيال هو لا فونكسيون ريسيبروك ولا الداله العكسيه ديال الالين، الا دخل غادي تنزل اكس. عندي الين ديال ليكسبونونسيال ديال اكس حتى هي كتساوي اكس في حالات واحد اخرين. دونك علاش كندخل الين على ليكسبونونسيال؟ باش نطيح الاكس لان الداله العكسيه ديالها ريسيبروك، دونك كتساوي اكس. دونك دخلت هنا ليكسبونونسيال حتى هنا ندخل ليكسبونونسيال، دونك هنا بقى اكس وهنا تبقى لي او دو زيرو. اي عدد قلنا والصفر كيساوي واحد، شنو ما بغا يكون الا الصفر، ولكن نتوما ماشي في الحالات ديالكم ما كيعطيوكمش صفر والصفر. دونك غيساوي واحد، و بيان هادي دابا الا لاحظت بانني غنلاحظ بان شنو عندي مكتوبه على شكل الين دي اكس مربع. هانتوما شوفوا لتحت الين دي اكس مربع، وغادي نقارنوها مع الداله اللي عطيها لنا في الاول. ها الين اكس مربع ها هي، هاد الداله اللي عاطيني اكس مربع ناقص 3 الين ناقص 3 اكس زائد جوج زائد جوج إيكال زيرو. يعني بحال اللي قلتي شنو كتقول؟ بحال اللي عطينا إكس كبيرة إيكال إلين دو إكس صغيرة، ولكن الحلول في هاد الحالة ديال هنا هو إكس كبيرة. دونك بحال اللي كنقول الحلول ديال إكس كبيرة هي إلين دي إكس هما اللي كيساويو هذا، هذا هو أون ديدويغ. دونك إلا كانت المعادلة على شكل إكس راه الحلول ديالها هو جوج ديال لي زيكس، إكس واحد و إكس جوج، كل واحد كيساوي واحد والآخر كيساوي جوج. وإلا كانت عندي المعادلة على شكل الين مربع شكل الين مربع د اكس، يعني افترضنا ان هذا اكس، فرأن الحلول واحد وجوج هما اللي كتديهم الين دو اكس. دونك غادي نقول او بيان الين دو اكس ايكال واحد الحل الاولي، اي الين ديال اكس ايكال جوج اي الحل الثاني. دونك عندي دابا هنا اكس غيبقى كيساوي صفر، او بيان هنا عاوتاني الا دخلت ليكسبونونسيال دخل ليكسبونونسيال هنا، وهنا دخلت ليكسبونونسيال غندخل هنا ليكسبونونسيال. يعني شنو تولي اكس ايكال اكسبونونسيال واحد اي اكس ايكال اكسبونونسيال جوج. دابا جاوني مستفين بنفس الترتيب. دونك اس شكون هي؟ عفوا هنا واحد. دونك اي اس شكون هي نبدا من الصغير واحد، الثاني هو الاكسبونونسيال لان كيساوي تقريبا جوج فاصلة 73، والثالث هو اكسبونونسيال دو لان جوج فاصلة 73 ضربتيها أس جوج غتكون كبر طبعا. دونك هادو هما الحلول ديال المعادلة. يلا ندوزو لا كيسيون 3. لا كيسيون 3 كيقولك اسيدي résoudre sur 0 plus l'infini لينيكواسيون سويفونت، اللي هي هادي. شكون هي هاد لينيكاسيون؟ هي هادي اللي كانوا عندها جوج الحلول. دابا المغزى من هاد السؤال من هاد ليكزيرسيس كله شنو هو؟ هو ان فوت ما يجي يقولك عطي الحلول ديال لينيكواسيون وانت دير تعطي هادي بالتعميل وتبين الدلتا ديال الين وتبوزي بان الين دو اكس كيساوي اكس كبيره ولا كيساوي تي، وتلقى عندها جوج الحلول ديال هاد المعادله لانها هي دي. تلقى جوج وعاد تدير سميتو ليتيود ديالها في واحد طابلو د سين، وعاد تعرف فين كبر من الصفر. هما جاو وبداو كيعطيوكم ايطاب بار ايطاب. دونك دابا هادي هي هادي غير كنجيو نحلو لينيكواسيون، كنحلو دابور ليكواسيون.
ودوك الحلول اللي كنلقاهم كنحطهم في الطابلو سي. دابا حنا عندنا دوك الحلول، دونك شنو غادي دير؟ غتقاد فقط، غتاخد، قلنا حنا من الصفر يعني ما داخلش، غناخدو الصفر وغناخدو الواحد على اساس انه حل ديالاش، على اساس انه حل ديال ال اند اكس. دونك وغادي نقبض الاكس، يعني فين شفت هادشي، على اساس انه حل ديالها، ونعاود الاخرى الحلول ديالها هو اكسبونونسيال واحد كيف قلنا و اكسبونونسيال جوج. دونك عاود كاين الاخرى عندها اكسبونونسيال واحد وعندها الحل اكسبونونسيال جوج. دونك شنو كيبقى هنا؟ بليس لانفيني. دونك هادي شكون هي؟ الين او كاري اكس موان 3 زيلين اكس بليس 2. دونك هادي لقينا قبل الحل غتاخد عكس اشارة ا. شكون هي اشارة ا؟ عندنا موجبة، والالين عندنا موجبة، والالين قبل ها هي ديال هذه هي ديال الين اكس، ما قبل منها لا ناقص لا حتى حاجه. دونك الاشاره ديال اكس موجبه، عكسها هي سالب في الموجب ومن الفوق موجب. هادو غير تقسيمات على حساب هادو، اما راه هي موجبه وحده، غير حنا بالتقسيمات درنا بينا موجب موجب موجب. دونك هادي عاوتاني حتى هي غتهبط هكا ما بين الحلين عكس اشاره ا واللي هي سالبه، ومن بين الحلول وهنا ومن الحل هنا موجبه ومن هنا موجبه، هنا اشاره ا. دونك شنو غادي نديرو باش نعرفو الحلول؟ هو غادي نقبطو هاد الضرب هذا في هذا، هو اللي عندنا هنا، عندنا الضرب ديال هادي في هادي هو هذا كله. دونك هنا غنجيو ندير الين 3 اكس ناقص 3 الين مربع اكس زائد جوج الين دو اكس، هادي اللي كتساوي الضرب د هادو. شنو هما الاشارات ديالها؟ دونك غنهبط هكا، نهبط هنا لان كيكون الضرب في المجموع راه الحلول ديالها كاملين. دونك شنو غندير؟ الضرب هادي في هادي كيساوي هادي، يعني ناقص في الزائد ناقص، الزائد في الزائد زائد، الزائد في الناقص ناقص، والزائد في الزائد زائد طبعا. دونك هنا واش ساليت؟ لا ما ساليتش. علاش؟ لانه هما طالبين لي الحلول ديال ليكواسيون فاش كتقول لشي عدد موجب. دونك في الموجب شتيها اكبر من او يساوي صفر. دونك انا فين كيكون عندي الحلول ديالها اكبر من او يساوي صفر؟ في هذا المجال، بوي في هذا عفوا وفي هذا المجال. الزربه. دونك هنا ما نساوش نديرو لان واحد من الحلول. دونك عندي في هذا المجال وفي هذا المجال. دونك شكون هي اس؟ اس هي واحد او هي او دو واحد اونيون ديالاش ديال او جوج بلس لانفيني. نشرح. دونك هو هذا المجال هذا زائد هذا المجال هذا، نطلع للفوق نشوف شكون هو المجال. هو واحد او دو واحد فين كتكون موجبه و جوج بلس لانفيني. علاش درت الحلول داخلين؟ حيت عندي طالبين لي ما طالبينليش اكبر قطعا، طالبين لي او يساوي، ومن طالبين لي او يساوي دونك كيخصني ناخد الحلول داخلها. دونك هذه هي مجموعة تعريف مجموعة الحلول على شكل دي زانترفال، لأنها كتكون انيكواسيون كيكون الحلول على شكل دي زانترفال. دونك فاصل ونواصل مع التمرين الثاني. في التمرين الثاني على البارتي الأولى. Donc soit j'ai la fonction numérique définie sur 0 plus l'infini par g de x égale 1 moins x plus x ln x. Donc أول سؤال هو calculer g' de x quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Donc هذه سهلة ندوزو g' de x. بغيت نحسب g' de x اش غندير؟ غندير تساوي وندير واحد ناقص اكس زائد اكس الين دو اكس. ما درت حتى حاجه دابا غير دخل عوض الجي بالقيمه ديالها. دونك اول حاجه كنلاحظ هو ان عندي الواحد بولينوم وناقص اكس بولينوم، وهذه
ماشي بولينوم داخل فيها الالين، مركب دالتين بالضرب. دونك هنا شكون القاعده اللي كنخدم هادشي كله؟ هو كل وحده كنعزلها بوحده. دونك غتجي واحد بريم ناقص اكس بريم زائد اكس الين دو اكس كلشي بريم. دونك واحد بريم هي صفر ناقص اكس بريم ديما هي واحد زائد اكس الين دو اكس غادي نخدمها بالقاعده ديال اف فوا جي كلشي بريم. دونك كندير اف بريم في جي المره الاولى ونزيد عليها اف عاديه في جي بريم. دونك نطبقها هنا، نعتبر ان هي الداله الاولى هي اكس بريم في الداله الثانيه الين دو اكس زائد اكس في الثانيه بريم. دابا هنا واخا ما نديرش الاقواس، هنا واخا ما نخدمش هادشي في وسط الاقواس لان عندي مرامي الزائد، ما عندي حتى شي عدد واحد اخر ولا عندي غير الزائد بوحدها في واحد. دونك ناقص واحد اللي بقات هنا زائد اكس بريم قلنا هي واحد نضربها في الين دو اكس هي الين دو اكس زائد اكس شكون هي الين دو اكس ديما الين دو اكس ديما تخاد تال كيلي الين بريم دو اكس ايكال ان سور اكس صافي. دونك هذا يساوي ان الاكس تمشي مع الاكس غتبقى لنا هنا واحد ناقص واحد صفر. شنو غادي يبقى؟ الين دو اكس، يعني غتبقى هنا الواحد غنختزل بها مع هادي. دونك الين دو اكس. دونك هنا شحال من واحد سولني بان عندي المشكل كيفاش كنبينها، اما ستريكتومون كرواسونت ستريكتومون ديكرواسونت، واش راه كرواسونت واش ماشي كرواسونت. اش كندير انا ديما باش نحل واحد المعادله كناخد جي بريم، كنقول اون باش ناخد لو سين ديال شي مثلا باش ندوز للطابلو دو فارياسيون. يعني السؤال ديالنا هنايا حنايا شكون هو؟ ان نحسب غير جي بريم سور ها هو حسبناه هذا كيلكو سوا اكس ابارتيان لصفر بليس لانفيني. دونك السؤال بي هذا كان ا ودابا السؤال بي étudier le signe de g' de x sur 0 plus l'infini et dresser le tableau de variation de la fonction g. دونك السؤال ديالي مقسم على جوج، ليتود والفارياسيون. اصلا باش ندوز للطابلو ديال الفارياسيون خصني نحسب جي بريم دو اكس وخصني ندير لا ليتود ديالها. يعني الاسئله غير كيقسموها لكم وصافي. غتقول له اون جي بريم دو اكس ايكال زيرو، ديما فين ما بغيت نحل ندير جي بريم دو اكس وعاد كنبدا نيتيدي غندير ان رومبلاسي جي بريم دو اكس بالالين دو اكس ايكال زيرو صافي. دونك هنا شنو غيبان لي هنا اكسبونونسيال وهنا اكسبونونسيال باش غندخل. دونك غتبقى هنا اكس وهنا غتبقى او دو صفر، هذا يكافئ ان اكس كتساوي واحد. دونك هاد المعادله عندها حل واحد. دونك ضروري كيخصني طابلو د سين فين معرفه في المجال الخدمه ديالنا هو صفر بليس لانفيني، هذا المجال الديفينيسيون ديالنا. ولكن لقيت لها الحل واحد. دونك ملي لقيت لها الحل واحد غادي نديرو هنا في الوسط، لان جي بريم فيه كتنعدم، الا عوضت بواحد تولي كتساوي صفر. دونك نقبض جي بريم ندير الين دو واحد كتساوي صفر. دونك غادي ندير هنايا جي بريم دو اكس. علاش؟ لان هي اللي بديت بها وهي عطاتني الالين. دونك هنا عكس اشاره ا وهنا اشاره ا، هانتو عكس اشاره ا اشاره ا. شكون هي الأ؟ هي هاد الأ اللي هنا، ولكن الالين غير كيتقلع شنو قدامو؟ ما قدامو لا ناقص لا تاحد. دونك داك الأ موجب وغادي يبقى موجب. دونك عكس إشارة أ هي سالب وإشارة أ هي بلس. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير لي كرواسونت هنا ناقص وهنا ندير كرواسونت. دونك اش كيبقى لي؟ جي دو ان. شكون هادي؟ جي دو اكس. هذاك الشيء قلت جي دو ان، نحط النتيجة ديالو يعني صورة ا دلالات الدالة جي. دونك غنقبض جي دو ان ونطبقها في جي. هنا واحد ناقص واحد، واحد الين واحد، واحد ناقص واحد زائد واحد الين دو واحد. دونك بلا هضرة حنا كنعرفو بان الين دو واحد ايكال زيرو. دونك
هنا ستيني زيرو، هنا زيرو، الواحد ناقص واحد زيرو هي زيرو، دونك هنا صفر. دونك هنا ما مطلوبليش انني نحسب لي ليميت لانهم ما طلبوهم ليش، دونك غادي نعطي طابلو ديال الفارياسيون نيشان. دونك ها هما كيقول كالكولي جي ان اي اون ديدوير جي زيرو في السؤال، كيقول كالكولي جي دو ان سميتو جي دو ان اي اون ديدوير كو جي دو اكس اكبر من او يساوي صفر في المجال صفر من النهاية. دونك هاد السؤال الاخري ديما كنخدمو بلي فالور ولا بالتقدير. دونك اسهل حاجه اني كنخدمو بلي فالور كيبقى ساهل ما كنطيحش في الخطا. دونك حنايا شكون اللي عندنا به الغرض؟ حنا عندنا الغرض بهاد الصفر هذا. دونك الكالكول ديال جي ان انا ديجا درتو، ولكن نسميوه في السؤال الثاني صافي. دونك هي هابطه، انت يمكن لك دير هنا جي دو زيرو في السؤال اللي داز، ولكن هنا تحسب داك الجي دو ان زعما، وهنا تحسب الجي دو ان. دونك هي صفر، ها هي شوف لاحظ غنبين بان شوف هانت الجي هي هادي، هي هذا هو السي دو جي، هذا هو المنحنى ديالها وهذا جي. شوف كتهبط للصفر وترجع تطلع، دونك النقطة واحد صفر كترجع تطلع. دونك شنو غنقولو؟ ان جي عندها واحد الفالور مينيمال هي ابسولي مطلقة اللي هي صفر. دونك غير كتهبط حتى لصفر وتطلع، يعني ما كتهبطش للصفر باش تولي سالبة. دونك لاحظ من هنايا من هاد النقطة هادي غادي تهبط بجوج بهم موجبين، غتهبط تضرب فيها وترجع تطلع. دونك ان جي دو اكس راه باينة هنا كبر من في المجال كله، باينة كبر من الصفر، وهذا المينيموم مقارنة مع الصفر اللي كيحقق لي واش موجب او سالب فهي اكبر من او يساوي. دونك كانت مثلا دابا عندي واحد هنا غتكون هي اكبر من او يساوي واحد، ولكن فراها اكبر قطعا من الصفر. ولكن من حسن الحظ ان الصفر بالضبط، ومن الصدف ان الصفر هو اللي غيتقارن مع الصفر الموجب وكذا، يعني اكبر منه او يساوي. علاش اكبر ما قلناش اصغر؟ لانها جات فوقها، انا عندي شي حاجه مينيمال عليا، شي بوان مينيمال عليا، دونك انا كبر منها. عندي شي بوان ماكسيمال، دونك انا صغر من ديك البوان داك ماكسيمال. دونك سي دو اف جاي من فوق هاد الزيرو، دونك راه كبر منها. وفي المجال كامل، وهنا عندك غير وحده مينيمال، ما كاينش هنا لا مينيمال وماكسيمال، هنا فقط عندك بوان مينيمال ابسولي فالور. دونك شنو كنقول جي كنقول سيغ المجال كامل صفر بلس لانفيني، كنقول بان عندي هاد الزيرو هادي اتون، انا ندير لكم عليها الاطار باش تعرف بان انا كنهضر على هادي، اتون فالور مينيمال. علاش مينيمال؟ قلنا حيت ما كتفوتهاش، كتهبط عندها وكترجع تطلع عليها انها فالور مينيمال، ويمكن لك تقول ابسولي مطلقه. اي كتوضح ديك الفالور اللي عندك، ديك الفالور اللي عندك ها هي ديك الفالور زيرو، كتوضحها منين جايه من جي دو ان، يعني ان كل داله عندها فالور مينيمال فهي كبر من الصوره ديالها. دونك هذا يكافئ، ولا كتقول له دو اني لا عوضتي لواحد بالاكس كتبقى جي دو اكس. هذا شنو هو؟ قلنا اكبر من او يساوي الصفر اللي كنقارنوها مع الصفر. دونك هذا يكافئ انها اكبر، عفوا اكبر من او يساوي الصفر، او يساوي الصفر، لان الصفر هو الصفر اللي هنا، داكشي كنقولو او يساوي. دونك هذه هي النتيجه. دونك حنايا الا بغيتي تزيدلو كتقول له، كدير واحد الكونكليزيون كتبين له فيها بان ها الاكس ودابا جي د اكس، دابا جي غنحطو على شكل اشاره ماشي على حسب هادي، غنديروها على شكل اشارات. دونك غدير بانها موجبه اكبر من او يساوي صفر، فاين في المجال شكون هو؟ هادي خصني نفرقها هكا لان عندي الواحد، وندير موجبه من صفر بلس لانفيني. علاش؟ لان هاد الطابلو هذا هو اللي غتحسبو، اللي تحتاجو في سؤال واحد اخر كيتعلق ب اف دو اكس، اللي يقولك بين بان اف بريم دو اكس ايكال جوج جي دو اكس على اكس او كاري، يعني هي ولات اف بريم دو اكس اون فونكسيون دو جي دو اكس. ما معناه؟ ان ولات عندي اف بريم دو اكس اون فونكسيون دو جي دو اكس. دونك
منين ولات اون فونكسيون دو جي دو اكس وكلشي موجب، فإن اف بريم دو اكس تأخذ إشارة جي دو اكس. يعني شنو ما كان جي في الطابلو الآخر، فيما كانت البلوس د جي غتكون هي البلوس د اف بريم، فيما كانت هنا عاود بلوس غتكون حتى هي. يعني هاد الطابلو هذا غادي يولي في لو سين هو اف بريم. ها الهدف من هاد السؤال ديال بارتي اون. دونك ندوزو لا بارتي دو، ولكن من بعد واحد الفاصل. يلا نبداو مع لا بارتي دو. On considère la fonction numérique définie sur la part f de x de moins 1 à la x au carré moins 2 ln x. Donc, et soit c'est la courbe de min représentation de c de f dans un repère orthonormé OIG. Même un orthonormé يعني القياس اللي كاين في الOI هو القياس اللي كاين في OG، واللي هو طبعا 1 سنتيم. يعني هنا غير تجي تراسيلو غتراسي بالمسطرة والقلم بالضبط. دونك أول سؤال في البارتي دو، ديتيرميني لو دومين دي ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. دونك هاد الشرفة فاش يكون هذا معرف، هادي راه هي الاشتقاق لهادي. دونك فاش تكون هادي معرفة، ماشي الاشتقاق بالطبع، وإنما هي داخلة في الاشتقاق ديالها هاد المرة، لأن جوج ما كتساويش غير جي دو اكس، كتساوي جوج على اكس أس 3. دونك هنا غتعرف بأن باش نخدم الدومين ديفينيسيون خص يكون عندهم لو ميم دومين ديفينيسيون، لأن راه المشتقة الدالة البريميتيف والدالة المشتقة ديالها. دونك راه خصك تخرج الدومين ديفينيسيون هو صفر بلس لانفيني. دونك أنا غير غادي نجي نشوف هنايا جوج حوايج كيبانو لي اللي الا دخلو فيهم شي اعداد يقدر يوقع الايرور، تقول لي الكالكول سانتاكس ايرور. شكون هما؟ هو ان الا المقام ساوى صفر هنا وهنا، ولا ان اللي في وسط الالين كان اصغر قطعا من الصفر، غادي تقول لي سانتاكس ايرور. علاش؟ لان القاعده كتقول لي اللي في وسط الالين خصو يكون اكبر قطعا من الصفر، واللي في وسط الالين بارازار هنايا هو اكس، و اكس خصو يكون هنا كبر قطعه من الصفر. ها وحده إكس مربع في المقام خصها تكون كتخالف صفر، و إكس في المقام هنا خصها تكون كتخالف صفر. دونك كيفاش كنخدم الدومين ديفينيسيون؟ كنقول إكس أبارتين أ دي د إف، هذا يكافئ أن دي د إف ديالي اللي كنفتح عليه الدومين ديفينيسيون كنفتح اللامة بأن إكس أبارتين إر. خصني جميع الأعداد اللي تكون ممكن تعوض في الدالة إف تكون كتنتمي لإر، صوف ليكسيبسيون ديال شي وحدين. شكون هما؟ ديال إكس أو كاري تخالف صفر، اي إكس تخالف صفر، اي إكس أكبر قطعا من الصفر. هادشي اللي قلت غير دابا. خص تكون إكس أو كاري تخالف صفر لأنها في المقام، و إكس تخالف صفر لأنها في المقام، و إكس خصها تكون أكبر قطعا من الصفر لأنها في وسط الإلين. دونك نحاولو نشرحو لكم شنو هادي. إكس أو كاري كتساوي صفر. أعطيني أي عدد يخالف صفر أو يساوي صفر أو كاري، فراه إما كيساوي الصفر ولا ناقص صفر. ولكن حنا عندنا ناقص صفر، حنا كنقولو بأن القاعدة كتقول إلا كان شي عدد أ في وسط الجذر، عفوا، إلا كان شي عدد أ أو كاري كيساوي صفر، قلنا شكون هو؟ هو إما أ كيساوي، أولا نقولو ماشي هكا، عفوا، جذر إكس. إلا كان عندي إكس أو كاري، سمحولي على هاد التبرزيطة، إلا كان عندي إكس أو كاري إيكال واحد العدد أ، هذا يكافئ أن إكس مرة كتساوي أ ومرة كتساوي ناقص أ. يعني هذا يكافئ أن إكس تساوي جذر أ، و بيان إكس تساوي ناقص جذر أ. دابا لاحظ إلا درت لهادي كلها مربع، إلا درت المربع لإكس هادي كلها مربع تولي أ، وإلا درت لهادي مربع حتى بالناقص غندير لها مربع غتولي أ. دونك بالنسبة لي إكس فراها تساوي صفر، تخالف صفر أو ناقص صفر، وبالتالي فهي تخالف صفر. شكون هي إكس اللي هنا تخالف صفر؟ هي هاد إكس هادي اللي كتخالف. دونك هادو بجوج بهم اتحدو في إكس يخالف صفر، وبقى لي إي إكس أكبر قطعة من الصفر. وأنا كنعرف بأن إكس هو إي كتعني التقاطع، وبيان أو كتعني لينيون. وأنا من عندي إي غادي نقول التقاطع ديال هذا وهذا. دونك أنا نحاول نشرح شنو هي التقاطع.
عندي واحد النقطة صفر، عندي بليس لانفيني، عندي موال لانفيني. هذا هو التمثيل ما بين الأفاصيل. دونك باش تكون إكس تخالف صفر، يعني هذا خصو يكون خارج من الدومين ديفينيسيون. يعني ها هو بعدا من الصفر، من هنا ومن هنا صفر، وهنا زائد ما ها هو خارج بعدا من الدومين. الصفر خصها تخرج من الدومين ديفينيسيون أولا باش تكون كتنتمي ل R. اون بليس غادي يقولك دونك ها هو هذا المجال كامل، هذا هو إكس يخالف صفر، يعني المجال كامل إلا النقطة صفر اللي ما دخلهاش، يعني R موان فتح اللامة ودير الصفر كدا، ولكن زائد التقاطع ديالها مع المجال شكون ديال إكس أكبر قطعة من الصفر. أكبر قطعة من الصفر يعني تا الصفر ما داخلش، وما معنى أكبر قطعة من الصفر يعني من الصفر ما داخلش ونتا طالع تا البليس لانفيني. دونك لانترسيكسيون ديال هذا كامل مع هذا غير هو هذا هو فين تلقى الأحمر والزرق. دونك شنو كتقول نتا؟ كتقول هنا دي دي اف كيساوي صفر بليس لانفيني، هذا هو مجال التقاطع. دونك نتا بلا ما ديرلو هاد المعمعة هادي باش تفهم نتا، ولكن نتا من هنا ديريكتومون ندوز لهادي. دونك فوالا الدومين ديفينيسيون هو صفر بليس لانفيني. دونك نجي للسؤال، هذا قلنا كان السؤال واحد، ندوز للسؤال جوج، وهو كيقول مونطري كو ليميت بليس لانفيني دو اف دو اكس كيساوي لنا موان لانفيني. يعني ليميت بليس لانفيني ديال اف دو اكس خصنا نبينو كيساوي موان لانفيني. دونك رانا نخدمو هو ليميت بليس لانفيني شكون هي اف دو اكس جوج ناقص واحد على اكس مربع زائد ناقص جوج لين دو اكس على اكس. دونك يساوي، دونك كتطبيق مباشر كيف كندير ديما، غادي نلاحظ بان هذه جوج كتبقى جوج، واحد على هنا الى عوضت الاكس بالصفر بلس وتزيدلو المربع غيبقى صفر بلس واحد على صفر بلس لانفيني. ديما عندي واحد على صفر بلس لانفيني، وعندي واحد على صفر موان لانفيني. دونك قلنا واحد على صفر بلس لانفيني نضربها في موال لانفيني، عندي موال لانفيني. دونك شنو بقى لي؟ هادي كلها هادي بعدا مشات قلنا البلس لانفيني نضربها في الناقص موال لانفيني. دونك هادي ما عنديش ايزيال، لان هادي عندي ايزيال فقط في البلس لانفيني، يعني علاقة معطاة ولا مستعملة فقط في بلس لانفيني. عندي صفر بلس، دونك غنعوض في كل واحد بوحدو. دونك الين ديال صفر بلس حنا ديما كنقولوها الين صفر بلس راه هي موال لانفيني، و الين دو بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هنا غادي تجيني موال لانفيني نضربها في الجوج تبقى موال لانفيني، وهنا غادي تجي صفر بلس. دونك شنو هي القاعدة ديال لانفيني على الصفر؟ هي اللي كتكون الفوق هي اللي كتبقى هنا. هانتوما عطيتكم بالفرق مع الصفر على لانفيني، هنا اللي الفوق غيبقى هنا. دونك الصفر هنا صفر على لانفيني مبقاش كيهمني هنا بليزوموا هنا بليزوموا. علاش؟ لان الصفر شنو ما كان بليزوموا ولا بليزوموا ما كتشغليش كيبقى صفر، ولكن هنا لانفيني تبقى لانفيني ما صالحليش، خصني بليزوموا. اذا بليزوموا شنو هو؟ هو جداء الاشارتين ديال الاخرين. شكون الاولى؟ كانت عندي ناقص ها هي قلناها، والتحتانية كانت عندي صفر بلس، جداء الاشارتين هو ناقص. دونك هذه كلها مشات الموال لانفيني، وضربها في الناقص لانفيني تولي بلس لانفيني ياك بعدا عندي ناقص هنا فعلا. دونك غتولي بلس لانفيني، وهذه بلس لانفيني تولي ناقص لانفيني، دونك غتجي ناقص لانفيني بلس لانفيني، دونك فورم انديتيرميني. دونك باش نحسب كيخصني نصوب شي حاجة. شنو هي هاد الحاجة؟ اما نوحد المقامات، اما نزيد نعمل. لكن نلاحظ هنايا نشوف انا براسي راه ما خادمش التمرين، اول مره كنخدمو معاكم. دونك انا غادي نحاول هنا نوحد المقامات، غنخلي ليميت بليس لانفيني ديال جوج ناقص وندير اكس مربع هو المقام موحد. هذا غيبقى واحد لان عنده اكس مربع ديالو، مي هذا غادي يولي جوج نقص نضرب هنا في اكس، هنا نضرب في اكس، جوج اكس الين دي اكس. دونك الا ضربتها، الا دابا عوضت هادي ما عنديش في زائد ما عندي في صفر بلس،
دونك زائد ما هي غادي تجيني ودي راني خاطئ، انا اللي خاطئ، راه صفر بليس، انا كنحسب عند صفر بليس. دونك هادي ايزيال عند صفر بليس، غير هادي عند صفر بليس كتساوي صفر وبالضبط صفر موان، ولكن ملي جات في المقام كيهمني غير الصفر، كان جات في البسط غادي يهمني الصفر موان باش نعرف فين كتقول واش البليس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك هاد العدد كله مشى للصفر، شنو بقى؟ واحد. دونك هاد العدد كله مشى لواحد، واحد على صفر بليس هو بليس لانفيني نضرب في الناقص هو موان لانفيني، سكيفو ديمونطري. هادشي اللي قالنا نبينو انها كتساوي موان لانفيني. نعاود هادي كلها كتيزيال، غترجع للسطر تقولو كار ليميت كدا عند صفر بليس ديال هذا صفر ايزيال كتساوي صفر ايزيال. الا ساوات هادي صفر ضربها في جوج تبقى صفر، زيد عليها واحد تولي واحد، واحد نضربها هنا تعود بالصفر مربع غتبقى هي صفر بليس، واحد على صفر بليس بليس لانفيني نضربها في الناقص موال لانفيني، موال لانفيني زائد جوج، جوج ما كتغير والو مع لانفيني، كتغير لو كان الضرب، اما في الجمع ما كتغير حتى حاجه، سوا ناقص سوا بليس. دونك غتولي كلها موال لانفيني سكيفو ديمونطري. دونك ندوزو نشوفو السؤال الاخر اي انتربريتي جيومتريكمون. ضروري غير يكون عندي العدد كيعطي لانفيني في الليميت اف دو اكس غن انتربريتي، بحال ان يكون عندي لانفيني ويعطي عدد غن انتربريتي في البلاصه. فوقاش ما كنديرش لانتربريتاسيون و جو باس فيغ لي برونش انفيني فاش كيعطيني لانفيني، ما دابا عطاني عدد لانفيني خصني انتربريتي. دونك شنو هي الانتربريتاسيون ديال هاد العدد؟ تقول له اون ليميت صفر بلس اف دو اكس ايغال شكون عطانا موال لانفيني، هذا يعني ان اكس ايغال هذاك الصفر هذا اتون اسامبتوت مقارب اوبليك اسامبتوت فيرتيكال عفوا السي دي اف. وتا واحد ما يقول لي او فوازيناج، الصفر ماشي فوازيناج، الفوازيناج هو يكون تحت الليميت، يعني هنا في الافاصيل يكون بلوز او موان لانفيني. دونك هذه هي لانتربريتاسيون ونعقل عليها لان اون فوا غيقول لي لو تراساج غادي نحتاجها. دونك ندوزو للسؤال الاخر وهو calculer limite plus l'infini et en déduire la branche infinie de C au voisinage de plus l'infini. دابا قالك plus l'infini لحقاش كاين plus l'infini. دونك ليميت شكون هاد السؤال هذا؟ سؤال جوج عفوا. دونك ليميت بليس لانفيني ديال اش اف دو اكس كتعوض ليميت بليس لانفيني ديال جوج موان واحد على اكس او كاري موان جوج الين دو اكس على اكس. دونك كتطبيق مباشر هادي، كتطبيق مباشر هادي ايزيال عند بليس لانفيني علاقة معطية لنا كتساوي صفر، ليميت زائد ما لا نهاية ديال ان دي اكس على اكس كيساوي صفر، وهنا ليميت واحد على لانفيني، ديما واحد على لانفيني، اي عدد على لانفيني صفر. دونك هنا صفر وهنا صفر وهنا جوج، دونك جوج ناقص صفر ناقص صفر النتيجة عطاتني جوج. لانتربريتاسيون قلت لكم غير قبل الا كانت لانفيني كتعطيني عدد انتربريتاسيون، الا كانت العدد كيعطيني لانفيني انتربريتاسيون. غير هاد المرة هذا كان اكس، دابا هذا غيولي ايكغيك. دونك شنو كنقول في لانتربريتاسيون؟ ايكغيك ايغال جوج est une asymptote mais horizontale. ديما y كيكون horizontal، ديما x كيكون عمودي. دونك horizontal يعني افقي à c de f au voisinage ديال h de plus l'infini. ها هو لو voisinage. دونك هكا كنكونو دوزنا السؤال الثالث. دونك ندوزو للسؤال الرابع واللي هذا غنحتاجو وقفات اخرى. ندوزو للسؤال الرابع بيرجع. دونك السؤال الرابع كيقول لك مونطري كيلكو سوا اكس ابارتيان للدومين ديفينيسيون اللي عطاك هو صفر بلس لانفيني، عندك اف بريم دو اكس كتساوي جوج جي اكس على اكس اس ثلاثة. دونك انا غادي ندوز الرابع باش يمكن بوتيتا فعلا، ونبدا باف بريم دو اكس. شكون هي اف بريم؟ فتح القوس هي جوج ناقص واحد على اكس او كاري
ناقص واحد على إكس أو دي ناقص جوج إلين دو إكس على إكس. دونك هادي كلها بريم. دونك كيف كنقول ديما هادي كومبوزونت يعني لا كومبوزي ديال بزاف لي فونكسيون. دونك كل وحده كتشتق بوحدها. الصفر غنديرو الاشتقاق بوحدو صفر، الجوج كونستونت مشتقه صفر. دونك بقات لي واحد على إكس مربع. دونك غنحط الناقص بعد ديالي ونفتح وداك الاشتقاق اللي عطيني هنا نحطو هنا. دونك كيف غادي ندير؟ غادي نفترض ان واحد على إكس مربع غنطبق عليها القاعدة ديال اش ديال اف على جي بريم اللي هي اف بريم في جي موان اف في جي بريم على جي او كاري. صافي. دونك واحد بريم نضربها في إكس مربع ناقص واحد في إكس مربع بريم، الأولى بريم في الثانية ماشي بريم، ناقص الأولى ماشي بريم في الثانية بريم، على الثانية كلها مربع. دونك شنو تبقى؟ واحد بريم مشات للصفر، الصفر نضرب في أي عدد مشى للصفر إلا في لانفيني، ولكن ما عنديش هنا الليميت. دونك الصفر نضرب في أي عدد صفر. شنو تبقى؟ ناقص واحد نضربها في الاشتقاق ديال إكس مربع هي جوج إكس. الاشتقاق ديال إكس مربع هو جوج إكس مضروب في واحد هو واحد، الناقص كنحتفظ بها وهادي غتولي لي إكس أس ربعة. دونك أنا غنختزل بإكس. دونك الإكس اللي عندو الأس كبير فين بقى؟ الصغير كيمشي والاخر بقى هنا الإكس. وشنو ندير؟ ربعة ناقص الواحد هذا غادي تجيني هي تلاتة. كنختزل بإكس يعني هادي راه هنا تلاتة الضرب ديال تلاتة ربعة ديال زيكس، وهنا إكس وحدة نقلعها تبقى لتحت تلاتة ديال زيكس هي إكس أس تلاتة. دونك هادي النتيجة ديالها كلها هي ناقص جوج على إكس أس تلاتة بالمقام الموحد اللي عندنا في التبيين. ناقص هادي شنو غندير لها؟ حتى هي غندير لها القاعدة ديال هادي اللي قلت لكم اف، غادي تولي اف على جي. صوف ان الجوج عندي هنا كونستونط غنخرجها ونخلي الخدمة غير بين الين اكس على اكس. دونك غتجي الين بريم ديال اكس يعني انا الالين كلها بريم مضروبة في اكس ناقص الين ديال اكس مضروبة فياش في اكس بريم على اكس مربع. دونك دابا الخدمة. دونك هنا ناقص في الناقص زائد جوج على إكس أس تلاتة ناقص جوج إلين إكس قلنا هي واحد على إكس، والإكس مع الإكس نختازلو بلا ما نزربو واحد على إكس ناقص إلين ديال إكس مضروبة في واحد، هنا إكس بريم هو واحد، كلشي على إكس وكاري. دابا مشات هادي مع هادي، الواحد مشات لينا مكتهمش، عاد ضربتو في وحدة يبقى واحد. دونك جوج على إكس أس تلاتة ناقص جوج، شنو بقات هنا؟ قلنا خصصت هادي بهادي بقات واحد ناقص إلين دو إكس على إكس أو كاري. دونك أنا باغي كلشي على إكس أس تلاتة. دونك هذا باش تكون على إكس أس تلاتة خصني نضربها، باش تكون إكس أس تلاتة خصني نضرب في إكس، يعني الفوقاني كلو غنضربو في إكس، يعني غتبقى جوج لأن عندها إكس أس تلاتة ناقص جوج، نفتح القوس نضرب أو ندير هنا نضرب في إكس تبقى واحد ناقص إلين ديال إكس، يعني ضربت في إكس هنا يعني باش ما نخطاش أنا نضرب في إكس في الآخر، نضرب هادي كلها في إكس باش تقاد لينا باش ترجع هنا نضرب في إكس وتبقى المعادلة هي هاديك. دونك غنمشيو نشر جوج أو غنعمل بالجوج تبقى واحد هنا، ونهز من هنا الجوج غيبقى هاد العدد اللي هو ناقص واحد. هانتوما هزيت من هنا جوج بقى واحد، انا نعمل بها لان بانت عندي في النتيجة اللي قال نبين، نعمل بها تبقى هنا واحد، هنا نهز جوج غيبقى هاد العدد كله. هاد العدد كله الا درت له النشر نيشان غنضرب هذا في هذا نقص هذا في هذا. دونك نيشان ندخل نخلي الناقص ونضرب هذا في هذا تعطيني اكس، نضرب هذا في الناقص غتجيني اكس الين دو اكس هادي في هذا. دونك دابا غادي ندخل الاشارات، غندخل الاشاره غتجي واحد ناقص اكس زائد الين ديال اكس. دونك نتوما شوفوا قولوا شكون هي هذيك، شوفوا واش ماشي هي هذه واحد ناقص اكس زائد اكس الين اكس، ها هي. دونك منين هي غادي نرجع ندير جوج جي دو اكس على اكس اس تلاتة وندير سكيفو ديمونطري.
ونجيو نكادريلو النتيجة مزيان باش يشوفها. دونك النتيجة ديالنا اللي بغينا احنا بيناها. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه، انتربريتي جيومتريكمون لو ريزولتا اللي هي اف بريم دو ان كتساوي لنا صفر. دونك هادي عندها جوج ديال لي زانتربريتاسيون، وحده منهم هو ان منين كاين عندي اف بريم ما كاينش غوش ولا دروات، ما كاينش دومي طونجونت، كاينه طونجونت. غادي نقول بان اف ادمي اون طونجونت او بوين واحد زيرو، يعني واحد و اف دو واحد. يعني شكون هي واحد هنايا؟ شوفوا اف دو ان مازال ما حسبناها. اف دو ان نجي لهنا ونحسبها، غادي تجيني جوج ناقص واحد على واحد هي واحد، وهنا الصفر مشى كلشي للصفر. دونك اف دو ان غتساوي واحد. دونك البوان اف ان هي واحد. دونك غادي نقول بان اون طونجونت او بوان واحد واحد. دونك وهنا كاين واحد لانتربريتاسيون واحده اخرى، هو انني كنقول ان سميتو سي دي اف ادمي ليكواسيون ديال لا طونجونت اللي هي ايكغيك، اللي شكون هي كيخصنا نبحثو عليها. خصنا نبحثو عليها الى عقلتيو عليها، ديك ايكغيك كتساوي واحد، كتساوي اف بريم ديال اكس زيرو اللي هو واحد، وبالنسبة لهنا لأن عندنا واحد ندير اكس ناقص واحد زائد اف ديال اكس اللي هو واحد، وهادي قلنا كتساوي واحد. اف بريم دو واحد غادي تكون عندي هي اف بريم دو واحد، راه عاطينها النسبة راسهم كتساوي صفر. وإلا عوضنا غادي نبينوها بأن جي دو صفر، شنو قلنا جي دو صفر؟ جي دو واحد، جي دو واحد هي نيت صفر، وتضربها في جوج تعطيك صفر، وبالتالي هي هذيك صفر على واحد هي صفر، على واحد أس ثلاثة هي صفر. دونك هما راه عاطيننا أصلا. دونك هنايا صفر، وهنا تجي إكس ناقص واحد، وأي عدد كنضربوه في صفر هذا مشى للصفر، وبقات أن إكغيك كتساوي واحد. هي إيكواسيون ديال لا طونجونت ديالها هي هادي. دونك اللي بغيت أنا نقول بالضبط ما معنى أن هادي كتساوي صفر، ها هي اف بريم دو واحد كتساوي صفر. إلا عقلتي وهي فاش كيقولك أدرس الاشتقاق عند النقطة ذات الأفصول واحد، يعني لا ديريفابيليتي أو بوان دابسيس ان، هادي راه تكافئ الكتابة ليميت إكس إيكال ان ديال اف ديال اكس موان اف ديال زيرو على اكس موان زيرو إيكال زيرو. وكنقولو هادي هي كتعطينا واحد العدد كتعطينا واحد العدد زيرو اللي هو كنقولو اف بريم ديال العدد ان، وهذا كيسمى المعامل الموجه، العامل الموجه، المعامل الموجه، العامل المشتق، المعامل المشتق ديالها. دونك نعطيو دابا انتربريتاسيون مكتوبه. دونك الانتربريتاسيون غادي نوريكم واحد الطابلو اللي هو هذا. حنا لوكا ديالنا لاحظ بان اللي قلت لكم ليميت صفر ديال عند واحد العدد اف دو اكس ناقص اف دو اكس كتساوي ناقص اف دو اكس كتساوي هنا عدد يخالف صفر. حنا الكا ديالنا تساوي صفر هو هذا، يعني ان اف من بعد قابلة للاشتقاق في اكس زيرو، ولكن الانتربريتاسيون ديالها هي انها مماسا افقيا في النقطة ا اكس زيرو اف دو زيرو. دونك شنو غادي نقولو دابا، بويسكو اننا مقدرناش نحسب لا طونجونت ليكواسيون دو لا طونجونت هادي، غادي نقولو بان سي دو اف ادمي اون شنو قالك مماس افقي، اون طونجونت هي المماس افقي اوريزونتال هوريزونتال او بوين، يعني قالك في النقطة نسميوها حتى حنا اللي هي اكس زيرو اللي عطاها لنا واحد، وقلنا اف دو اكس زيرو اللي هي اف دو واحد اللي حسبناها لقيناها واحد، تلك الا ما كانتش محسوبة تقول تلك اف دو ان وتحسبها كيف درت لي انا فجيت نحسبها عوضت
جوج ناقص واحد على واحد مربع ناقص واحد لين واحد على واحد. دونك هادي كتمشي للصفر، دات هادشي كلشي للصفر. واحد على واحد واحد نقسو من جوج يعطيك واحد. دونك هذه هي l'interprétation ديالك هنايا. دونك montrer que la fonction f est croissante sur 0 plus l'infini et dresser son tableau de variation. دونك راني قلت لكم ديما كتخرج اف بريم كتحتاج انك تبينها بان تحتاج ليتيد ديالها، وليتيد ديالها هو اللي غيدوزك بين ان دي كرواسونت وتحت الطابلو. دونك نمشي لسميتو باش نبينا انها كرواسونت اودي ماشي دي كرواسونت. دونك الا عقلتيو بان كاين اللي غيبغي يفضل التقطير، هذا شنو سؤال سي، كاين اللي غيفضل التقطير وكاين اللي غادي يفضل انه يقبط ويقول اف بريم دو اكس برون لو سين دو جي. اللي كندير انا غتقول كاين الحل الاولي وهو النيت، غتقول اف بريم دو اكس برون عاودي ماشي هكا كنقول، عفوا نبدا بعدا مهما يكون اكس ابارتيان لصفر بليس لانفيني. اسمحوا لي اذا قويت عليكم الاخطاء، ولكن ماشي الاخطاء يعني الاوساخ، ولكن انا راني براسي كنخدم معكم ديريكتومون، راه ما كانش ولا حل لا والو. دونك اكس ضربنا تماره في الصفر، دونك مهما يكون اكس ابارتيان لصفر بليس لانفيني، شنو عندي داك الاكس اللي عندي لتحت هنا، ها هو هذا كيف ما بغى يكون هذا موجب، زيد له الاس 3 كيف ما بغى يبقى موجب. عندي اس 3 اكبر قطعه من الصفر، طبعا الجوج بلا ما نهضر معاها راه موجبه. دونك عندي جي دو اكس شنو لقيت، دونك غنقول دونك اف بريم دو اكس برون لو سين، هادي قلنا لا ميثود 1 prend le signe ديال de g de x، وبويسك أن تأخذ إشارتها وحنايا g de x مالها عندنا أكبر من أو يساوي صفر. إلا عقلتيو السؤال الأول أكبر من أو يساوي صفر، دونك f بريم دو x أكبر من أو يساوي صفر. دونك وبالتالي تو f بريم أو دي f a كرواسونت لاصقة لينا في مياد دي كرواسونت et croissante sur صفر بليس لانفيني. شنو قلت؟ واحد اخر غادي يجي يدير شنو كيف قلت لكم، غيقول من الاول اف بريم دو اكس ايكال زيرو تكافئ ان جوج جي دو اكس على اكس اس 3 ايكال زيرو. هذا عدد موجب صيفطو لهيه يتضرب في الصفر. دونك شنو غتبقى لنا؟ جوج، هذا عدد موجب مهما يكون اكس ينتمي، اذا جوج جي ديال اكس ايكال زيرو، ولكن خصك تقولو مهما يكون اكس ابارتيان صفر بليس لانفيني. دونك شكون هاد الجوج هادي؟ عدد موجب مبقاش كيهمني، بقات كتهمني جي دو اكس كتساوي صفر. دونك جي دو اكس كتساوي صفر، غترجع تحط عاود طابلو ديال سميتو ديالك ديال الاخر اللي حطينا هنايا دو سين، ترجع تعطي الاشتقاق ديالها، عطات الحل كيف السؤال الاول، تعطي الحل ديالها ديال جي دو اكس هنايا كتساوي صفر، غتقولو بانها هي في لا لوا تساوي صفر اي جي ديال اكس اكبر من او يساوي صفر دابري لا كيستيون كدا كدا، ديك لا كيستيون الثالثه. دونك وغادي تقولو بان جي دو بان اف بريم، دونك اف بريم اكبر من او يساوي صفر. دونك شحال الخدمه؟ دونك في حين انك كنتي تعبر عليها غير بسهوله، تقول اكس اس 3 اكبر من الصفر مهما يكون اكس ابارتيان ار، يعني ان اف بريم بدات من هاد الناحيه هادي، ان اف بريم لان كلشي كيقولك ما كنعرفش كيفاش نخرج ليتود، ان اف بريم كلها كتدي له سين ديال جي دو اكس، وانا عندي في السؤال 4 عندي ها هو جي دو اكس ديالها موجب، دونك اف بريم دو اكس موجبه وبالتالي فانها كروسنت. دونك بقى لي طابلو دو فارياسيون بويسك انني عرفت بانها كروسنت. ما عرفتش شنو يصطرا فيه. دونك لي كروسونت مزيان. ثاني طابلو دو فارياسيون، طابلو دو فارياسيون شنو هو؟
غناخد هكا إكس عاود ما كاين الصفر مدخلش بليس لانفيني، و بويسكو أن كرواسونت و تأخذ إشارة جي دونك كتاخد حتى الحلول ديالها. شكون لقينا الحل ديال جي؟ لقينا هو واحد، دونك هادي غتسمى اف بريم دو اكس بليس انها كتاخد اشارتها كيف قلت لكم غتكون شنو كانت عندي هنا موجبة موجبة، دونك حتى هنا غتبقى موجبة موجبة. دونك الطابلو دو فارياسيون اش كيقول لي؟ اف دو اكس انها موجبة مي عندها اف دو ان اللي قلنا كيساوي ان، اف دو ان راح نحسبها كيساوي ان. الليميت غادي نشوف الليميتات اللي حسبت، قالك بين ان ديال زائد ما ديال الصفر بليس كتساوي موال لانفيني، وبينا ان الليميت ديال الاخرى كتساوي زائد ما. دونك لا الليميت ديالي لا مونوطوني كيتوافقوا من ناقص ما حتى لواحد وتزيد تطلع لبليس لانفيني، فهذا صحيح. دونك غير هنايا شنو هو الفرق بين اللي قلت لكم هنا وهنا؟ انا دابا غنحضر لكم الطابلو الاول كذا شتي عقلتي، وهنا قلت لكم كاينه هكا، هنا كاينه فالور ابسولو مينيمال، هنا لا ما كايناش فالور ابسولي مينيمال. هنا الا كانت دي كرواسونت ولا كرواسونت في المجال كامل ديما كتكون فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال. دونك في هذا المجال 0.1 كنلقى بان السي دي اف من تحت الان، دونك ان فالور ماكسيمال ديال السي دي اف، وبالتالي فإن السي دي اف أصغر، يعني أن اف دو اكس أصغر من أو يساوي واحد، وهي راه أصغر، ما نقدرش نقول أصغر قطعا من الصفر لأن تقدر تكون كتساوي 0.5 ما شغليش. دونك هنا أصغر من واحد، وهنا عندي الواحد من تحت في هذا المجال من تحت السي دي اف، دونك هذا فالور مينيمال بالنسبة لهذا المجال السي دي اف. دونك فهي اكبر، ان السي دي اف اكبر قطعا من واحد، دونك راه اكبر من او يساوي لا فالور مينيمال ديالها، دونك راها اكبر قطعا من الصفر. هذا ما نفعني حتى حاجه في هادشي، ولكن غير كنشرح لكم في الحاله ديال ان هنا تكون جي وتكون بحال هكا، باش تعرف بان كتكون طالعه نيشان او هابطه نيشان، دونك اما كتكون عندها جوج لي فالور ابسولي، يعني عندها جوج لي فالور، فالور مينيمال وفالور في واحد البارتي واحده اخرى ماكسيمال. اما الا كانت هابطه عند واحد عاود طالعه فالور مينيمال، ولا كانت طالعه عند واحد عاود هابطه فالور ماكسيمال ابسولي. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه، وهو اللي كيقول لك تراسي لا كورب سي دون ان روبير اورتونورمي، وعطاونا لونيتي واحد راه قالوا لنا في الاول. دونك انا ندير بوز ونتراسي لكم سي دو اف ونشرح لكم كيفاش. دونك باش الشكل هو هذا الى واضح. دونك شنو عندي مماس، ها هو عندي واحد عندي اكس ايكال زيرو، يتين شنو يتين اسامبتوت فيرتيكال، ما معنى مقارب افقي عمودي؟ هو ان السي دي اف كيطلع معاه من جهه زائد ملايين. الطابلو عندي الطابلو معرف من الصفر، علاش انا اصلا خدمت غير هاد لابارتي؟ لان عندي من الصفر للبليس لانفيني، الفوازيناج بليس لانفيني. دونك غير كيكون اكس ايكال زيرو، لاحظ الطابلو اش كيقول لي، كتجيني من ناقص ما، يعني اكس ايكال زيرو كتعطيني واحد المماس عمودي، يعني انت غطلع هي موال لانفيني. هاد لي ريزولطا اللي هنا كلهم دي ايكغيك، لان هادي كتساوي ايكغيك. دونك هاد لي ريزولطا د ايكغيك كتجيني من ناقص ما لا نهاية ديال ايكغيك، ها ناقص ما لا نهاية ديال ايكغيك كتجي دايرة اسامبتوت فيرتيكال معاها فواحد لو بوان ان ان، غدير فواحد تقريبا واحد لا طونجونت اوريزونتال، ها هي اف بريم كتساوي صفر. اذا النقطة واحد هي ان طونجونت اوريزونتال تقريبا راه اوريزونتال. دونك غتمشي شكون قلنا ا اكس دارت اسامبتوت فيرتيكال، وغتدوز وغتمشي مع ايكغيك ايكال جوج ايتين اسامبتوت اوريزونتال، يعني هي تمشي عاود هاد ايكغيك كنجي كنحسب جوج في ايكغيك وندير اوريزونتال. دونك هي غتمشي اسامبتوت اوريزونتال. دونك الشكل بكامل السهولة هكا، وانا احتفظت بالعبارات واحد سنتيم واحد سنتيم واحد سنتيم، ها او اي ها جي، هذا هو اورتونورمي. دونك هكذا كنكونو سالينا السؤال الثاني 8 النقاط. فاصل ونواصل مع التمرين الثالث. دونك الانتربريتاسيون غادي نوريكم واحد الطابلو اللي هو هذا. حنا لوكا ديالنا لاحظ بان
اللي قلت لكم ليميت صفر ديال عند واحد العدد اف دو اكس ناقص اف دو اكس كتساوي ناقص اف دو اكس كتساوي هنا عدد يخالف صفر. حنا الكا ديالنا تساوي صفر هو هذا، يعني ان اف من بعد قابلة للاشتقاق في اكس زيرو، ولكن الانتربريتاسيون ديالها هي انها مماسا افقيا في النقطة ا اكس زيرو اف دو زيرو. دونك شنو غادي نقولو دابا، بويسكو اننا مقدرناش نحسب لا طونجونت ليكواسيون دو لا طونجونت هادي، غادي نقولو بان سي دو اف ادمي اون شنو قالك مماس افقي، اون طونجونت هي المماس افقي هوريزونتال ا هوريزونتال او بوين، يعني قالك في النقطة ا نسميوها حتى حنا ا اللي هي اكس زيرو اللي عطاها لنا واحد، وقلنا اف دو اكس زيرو اللي هي اف دو واحد اللي حسبناها لقيناها واحد، تيل كو الا ما كانتش محسوبة تقول تيل كو اف دو ان، وتحسبها كيف درت لها انا فجيت نحسبها عوضت جوج ناقص واحد على واحد مربع ناقص واحد لين واحد على واحد. دونك هادي كتمشي للصفر، دات هادشي كلشي للصفر، واحد على واحد واحد نقصو من جوج يعطيك واحد. دونك هذه هي l'interprétation ديالك هنايا. دونك montrer que la fonction f est croissante sur 0 plus l'infini et dresser son tableau de variation. دونك راني قلت لكم ديما كتخرج اف بريم كتحتاج انك تبينها بان تحتاج لوتيد ديالها، ولوتيد ديالها هو اللي غيدوزك بين ان دي كرواسونت وتحت الطابلو. دونك نمشي لسميتو باش نبينا انها كرواسونت اودي ماشي دي كرواسونت. دونك الا عقلتيو بان كاين اللي غيفضل التقطير، هذا شنو سؤال سي، كاين اللي غيفضل التقطير وكاين اللي غادي يفضل انه يقبط ويقول اف بريم دو اكس برون لو سين دو جي اللي كندير انا. غتقول كاين الحل الاولي وهو النيت، غتقول اف بريم دو اكس برون عاودي ماشي هكا كنقول، عفوا نبدا بعدا مهما يكون x appartient لصفر بليس لانفيني. اسمحوا لي إذا قويت عليكم الأخطاء، ولكن ماشي الأخطاء يعني الأوساخ، ولكن أنا راني براسي كنخدم معكم ديريكتومون، راه مكانش لا حل لا والو. دونك x ضربنا تمرة في الصفر، دونك مهما يكون x appartient لصفر بليس لانفيني، شنو عندي داك الإكس اللي عندي لتحت هنا، ها هو هذا كيف ما بغا يكون هذا موجب، زيد له الأس 3 كيف ما بغا يبقى موجب. عندي أس 3 أكبر قطعا من الصفر، طبعا جوج بلا ما نهضر معاها راه موجبة. دونك عندي جي دو إكس شنو لقيت، دونك غنقول دونك اف بريم دو إكس برون لو سين، هادي قلنا لا ميثود اون، prend le signe ديال de g de x، وبويسكو أن تأخذ إشارتها وحنايا g de x مالها عندنا أكبر من أو يساوي صفر. إلا عقلتيو في السؤال الأول أكبر من أو يساوي صفر، دونك f بريم دو x أكبر من أو يساوي صفر. دونك وبالتالي تو f بريم أو دي f a كرواسونت لاصقة لينا في مياد دي كرواسونت et croissante sur صفر بليس لانفيني. شنو قلت واحد اخر غادي يجي يدير شنو كيف قلت لكم، غيقول من الاول اف بريم دو اكس ايكال زيرو تكافئ ان جوج جي دو اكس على اكس اس 3 ايكال زيرو. هذا عدد موجب صيفطو لهيه يتضرب في الصفر، دونك شنو غتبقى لنا جوج، هذا عدد موجب مهما يكون اكس ينتمي، اذا جوج جي ديال اكس ايكال زيرو، ولكن خصك تقولو مهما يكون اكس ابارتيان صفر بليس لانفيني. دونك شكون هاد الجوج هادي عدد موجب مبقاش كيهمني، بقات كتهمني جي دو اكس كتساوي صفر. دونك جي دو اكس كتساوي صفر، غترجع تحط عاود طابلو ديال سميتو ديالك ديال الاخر اللي حطينا هنايا دو سين، ترجع تعطي الاشتقاق ديالها، عطات الحل كيف السؤال الاول، تعطي الحل ديالها ديال جي دو اكس هنايا كتساوي صفر،
غتقول له بانها هي في لا لوا تساوي صفر اي جي ديال اكس اكبر من او يساوي صفر دابري لا كيستيون كذا كذا، ديك لا كيستيون الثالثه. دونك وغادي تقول له بان جي بان اف بريم، دونك اف بريم اكبر من او يساوي صفر. دونك شحال الخدمه؟ دونك في حين انك كنتي تعبر عليها غير بسهوله، تقول اكس اس 3 اكبر من الصفر مهما يكون اكس ابارتينا ار، يعني ان اف بريم بدات من هاد الناحيه هادي، ان اف بريم لان كلشي كيقولك ما كنعرفش كيفاش نخرج ليتود، ان اف بريم كلها كتدي له سين ديال جي دو اكس، وانا عندي في السؤال 4 عندي ها هو جي دو اكس ديالها موجب، دونك اف بريم دو اكس موجبه، وبالتالي فانها كروسنت. دونك بقى لي طابلو دو فارياسيون بويسكو انني عرفتها بانها كروسنت. ما عرفت واش المسطره فين. دونك لي كروسونت مزيان. ثاني طابلو دو فارياسيون، طابلو دو فارياسيون شنو هو؟ انا نخدم هكا اكس عاود ما كاين الصفر ما دخلش بليس لانفيني، و بويسكو ان كروسونت وتاخذ اشارات جي، دونك كتاخذ حتى الحلول ديالها. شكون لقينا الحل ديال جي؟ لقينا هو واحد، دونك هذه غتسمى اف بريم دو اكس، بليس انها كتاخذ اشارتها كيف قلت لكم غتكون شنو كانت عندي هنا موجبه موجبه، دونك حتى هنا غتبقى موجبه موجبه. دونك الطابلو دو فارياسيون اش كيقول لي؟ اف دو اكس انها موجبه مي عندها اف دو ان اللي قلنا كيساوي ان، اف دو ان راح نحسبها كيساوي ان. الليميت غادي نشوف الليميتات اللي حسبت، قالك بين ان ديال زائد ما ديال الصفر بليس كتساوي موال لانفيني، وبينا ان الليميت ديال الاخرى كتساوي زائد ما. دونك لا الليميت ديالي لا مونوطوني كيتوافقوا من ناقص ما حتى لواحد وتزيد تطلع لبليس لانفيني، فهذا صحيح. دونك غير هنايا شنو هو الفرق بين اللي قلت لكم هنا وهنا؟ انا دابا غنحضر لكم الطابلو الاول وكذا، شتي عقلتي هنا قلت لكم كاينه هكا، هنا كاينه فالور ابسولو مينيمال، هنا لا ما كايناش فالور ابسولي مينيمال. هنا الا كانت دي كرواسونت ولا كرواسونت في المجال كامل ديما كتكون فالور مينيمال ولا فالور ماكسيمال. دونك في هذا المجال 0.1 كنلقى بان السي دي اف من تحت الان، دونك ان فالور ماكسيمال ديال السي دي اف، وبالتالي فإن السي دي اف أصغر، يعني أن اف دو اكس أصغر من أو يساوي واحد، وهي راه أصغر، ما نقدرش نقول أصغر قطعا من الصفر لأن تقدر تكون كتساوي 0.5 ما شغليش. دونك هنا أصغر من واحد، وهنا عندي الواحد من تحت في هذا المجال من تحت السي دي اف، دونك هذا فالور مينيمال بالنسبة لهذا المجال السي دي اف. دونك فهي اكبر، ان السي دي اف اكبر قطعا من واحد، دونك راه اكبر من او يساوي لا فالور مينيمال ديالها، دونك راها اكبر قطعا من الصفر. هذا ما نفعني حتى حاجه في هادشي، ولكن غير كنشرح لكم في الحاله ديال ان هنا تكون جي وتكون بحال هكا، باش تعرف بان كتكون طالعه نيشان او هابطه نيشان، دونك اما كتكون عندها جوج لي فالور ابسولي، يعني عندها جوج لي فالور، فالور مينيمال وفالور في واحد البارتي واحده اخرى ماكسيمال. اما الا كانت هابطه عند واحد عاود طالعه فالور مينيمال، ولا كانت طالعه عند واحد عاود هابطه فالور ماكسيمال ابسولي. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه، وهو اللي كيقول لك تراسي لا كورب سي دون ان روبير اورتونورمي، وعطاونا لونيتي واحد راه قالوا لنا في الاول. دونك انا ندير بوز ونتراسي لكم سي دو اف ونشرح لكم كيفاش. دونك نكمل ان شاء الله. تمرين 3 هو هذا كيف كتشوفوه قدامكم، يعني تمرين على لي سويت. دونك يو ان بلس ان معطينا شنو هي، و يو زيرو عطاتنا شنو مهما يكون ان ابارتيان ان، يعني واحد العدد ان بلاص اكس ولكن ابارتيان ان يعني ينتمي الى مجموعة الاعداد الصحيحة الطبيعية، يعني هي صفر واحد جوج ثلاثة أربعة، ما كاين لا فاصلة لا جذر لا كسر، نتا طالع من صفر واحد جوج ثلاثة أربعة حتى البليس لانفيني. دونك السؤال الاولي كالكولي يو ان و يو دو، يعني شحال من دري كيجي كيحسب مثلا اي جوج كيلقى يدير شي غلط ديال الحساب، فلان راني ماشي ما عرفتش نحسب، فهداك داير على انني بقوت ما كان صافي هادشي خصك تعطيه غير الكالكول، نتا غير كتعطي التطبيق وعطي الكالكول وكيعطيك صحيح، فانا كنبقى كنزرب نقدر نطيح في الخطا. دونك عندك الاول هو يو ان، اللي كيهم هو تعرف ترومبلاسي وعطي الكالكول تحسب.
دونك يو ان شنو كنقول انا؟ فين ما كان الان دابا يو ان زائد واحد باش تساوي لي ان خصني نعطي الان صفر، يعني هي ان هنا نعطيها صفر. يعني شنو كنقول؟ الا بغيت تعطي واحد اعطي، قلنا هاد الحاجه الصحيحه الطبيعيه، عطي اللي من تحت واحد هو صفر. دونك 7/8 يو دي 0 بلس 2. دونك كيولي لي 7/8 تعويض مضروبه فياش في 20 زائد جوج. باش ما نديرش هنا الخطا قدامي الكالكول. دونك عندي 7/8 تحت 8 ونضربها في 20 ونزيد جوج ونزيد جوج. والكالكولا راه كتعرف بان خصها تسبق الضرب وعاد تزيد جوج. دونك 39 على جوج. ايوا دابا الا غلطت الكالكول شغلة هذا. دونك يو دو هي 7/8 نيت، ولكن غنزل الدرجة تجيني يو ان زائد جوج، يعني أن 7/8 نضربها في 39 على جوج ونزيد جوج. يو ان هي 39 على جوج. دونك في الكالكول غادي نرجع نمسح هادي وندير عاود واحد الكسر واحد اخر وندير الفوق 39 والتحت على قلنا جوج، ندير تساوي تعطيني 305/16. كون كنت حسبتها بيدي وتجيني هاد العدد هذا غنبدا نوف راسي نقول راه غلط. دونك السؤال اللي موراه السؤال اللي موراه هو montrer par récurrence que quel que soit n appartient à n on a u de n أكبر قطعا من 16. دونك أنا بغيت نبين par récurrence بأن u n كبر قطعا من 16، وهذا الشيء جاربي العمل سهل. دونك أول حاجة كنفترض كنشوف بالنسبة للشرط الأولي اللي هو n إيكال أ زيرو. علاش كنقول أ زيرو هنا؟ لأن هنا عندي الزيرو هذا هو الانديس الأولي. دونك n إيكال أ زيرو، بالنسبة ل n إيكال زيرو اش كانت عندي الحد الأول؟ كنشوف بالنسبة للشرط الأول الحد الأول ديالها كيساوي 20. 20 مقارنة مع 16 راه كبر قطعا. دونك بروبريتي فيريفي. بالنسبة للشرط ها هو تحقق. دابا غندوز ليغيديتي. شنو هي ليغيديتي؟ غادي نقول supposons que u de n كبر من 16، داكشي اللي قال لي غنردو صحيح، et montrons que un بلس ان حتى هي كبر من 16. هادو هما لي سويت، يعني واخا تجي الدرجة غتبقى ديما كبر من 16. دونك غادي نرجع للسطر، غادي نقد يو ان بلس ان ونقص منها 16 ونبينها كبر من الصفر. دونك يو ان بلس ان نقص منها 16 وندير تساوي، وفي الاخر داك العدد اللي غتعطيلي غنأطرو ونبينو كبر من الصفر. دونك شكون هي يو ان بلس ان؟ 7/8 يو ان بلس 2 ونزيد نقص 16. دابا الخدمة عندي غير بين الأعداد هذا. دونك غادي تبقى 7/8 يو ان و 16 جوج ناقص 16 هي ناقص 14. دونك إلا حاولت نشوف بأن 7 و 14 عندهم قاسم مشترك اللي هو 7، اللي إذا شنو هو 7. دونك غنعمل بالسبعة، أو إلا بغيت قاع أنا نعمل ب7/8. علاش كنعمل ب7/8؟ باش نبين يو ان، لأن ديما كتبقى لي يو ان بوحدها. دونك غادي تجيني هنا تبقى يو ان وهنا 14. كيفاش غادي نبين؟ غنخرج 7 ونقسم على 8. كيفاش غادي نبين بان ناقص 14 تمكن؟ كيفاش غندير لها؟ ما كتبانليش فيها 7/8، غندير ناقص 14 ونقسمها على 7/8 حيت ما بانتش. هذه في الوسخ ديالكم طبعا باش كتنقصوا عليكم قوة السطورة. دونك لان انا نخدمها لك هنايا باش غير نتا تفهم. دونك يو ان شكون هي؟ هي 14 ناقص 14 نضربها في المقلوب ديال 8/7. دونك نتا ما عرفتيش تبين شي عاد ككسر، ضرب في المقلوب ديالو في الاول، داك عاد ضربو في المقلوب. دونك غادي تجي غتبقى 7، غادي نختزل بالسبعة هنا تبقى 7/8 يو ان. هذا كنبانش. دونك يو ان إلا اختزلت هنا بالسبعة تبقى لي هنا جوج، لأن هي جوج في 7 هي 14. جوج اللي تبقى هنا نضربها في 8 تعطيني 16. هذا الشيء كله كنديرو باش كنبين يو ان إلا نقص منها 16 تبقى أكبر من الصفر في التقدير. دونك هذه هي اللي عندي. غادي نجي غنقولو قلنا دابا بينت يو ان زائد شنو قلت لكم انا بينت باش تبقى لي هذه صحيحه خصني نبينها كبر من الصفر. دونك هذا كبر من الصفر، دونك خصني يبان هذا الفرق كبر من الصفر باش يكون عدد موجب في عدد موجب يكون اكبر من الصفر. دونك غنقول له قلنا
يو ان كمعطى دابري ليغيديتي، بلا ما تكتبو نتوما هاد ليغيديتي داكشي. دونك دابخي ليغيديتي عندنا يو ان كبر من 16. دونك كبر قطعة من 16 هذا يكافئ أن يو ان إلا نقصت هنا 16 حتى هنا نقص 16 تولي صفر. أن دونك هاد العدد كي داير كبر من الصفر أي موجب. عدد موجب في عدد موجب تقولو تكافئ أن 7/8 فوا يو ان ناقص 16 حتى هي كبر من الصفر. تكافئ شكون هادي؟ هي يو ان زائد 1 ناقص 16 أكبر من الصفر. دو ندير شي واحدة أخرى. شنو تقولو دو ماذا؟ يو دي ان بلس ان كبر قطعا من 16 لأن يو دي ان ناقص 16 كبر من صفر عاد نرجع نصيفط 16. دونك سو كيل فو ديمونطري. وشنو قلت أنا؟ بويسكو أني بينت بأن في ليغيتي بينت سيبوزيتا كبر من 16 وبينت فعلا تا يو ان بلس ان كبر من 16 فراه هادي صحيحة. دو تقولو دو ولا دونك et par récurrence بالترجع quel que soit n appartient à n قلنا يو دي ان كبر قطعا من 16 ودابا مبقاتش إيغيديتي ولات دابا دوني معطاة. دونك ندوز للسؤال اللي موراه ديتيرميني لا مونوتوني دو لا سويت يو ان اي ديدوير كي لي كونفيرجونت. أسئلة كتكرر في الميثولوجي دو الماط ديما وخصوصا في لي سويت. دونك انا غادي نبين بان هاد المونوتوني ديالها ما قال لي لا بين كرواسونت لا ديكرواسونت، قال لي بين المونوتوني ديالها. انا باش نحسب المونوتوني شكون هاد السؤال هذا سؤال 3. انا باش نبين المونوتوني ديال واحد الدالة يو ان خصني ندير الفرق ديالها مع يو ان بلس ان ونشوف عاود اش كيساوي ونأطر. كان كبر من الصفر كرواسونت، كان صغر من الصفر ديكرواسونت. دونك يو ان بلس ان شنو هي عندنا؟ هي 7/8 يو ان زائد جوج هي هاديك. دونك ناقص يو ان. دابا هنا غنبقى عندي الخدمة ما بين يو ان و يو ان. دونك غندير 7/8 يو ان ونقص يو ان ونخلي جوج هي هنا. ماشي دابا الخدمة ولات عندي هنا. دونك كنلاحظ بان يو ان عندي هنا وهنا كنعمل بها يعني نفتح قوس زائد جوج. دونك 7/8 ناقص 1. 7/8 ناقص 1 دونك هي 8 تجي لهنايا ونضربها في 1 في 8 تجيني 7 ناقص 8 هي ناقص 1/8 يو ان زائد جوج. هانتوما نفس الخدمة، حيد ناقص 1/8 شنو غتبقى؟ غتبقى هنا يو ان وهنا دير جوج. ما عرفتيش تخرج منها 1/8 ضربها في المقلوب ناقص 1/8. المقلوب ديال ناقص 1/8 هو ناقص 8/1. دونك وشنو غادي تجي عاود ناقص 1/8 وهنا يو ان ناقص 16. هاهي عاود بانتلي يو ان ناقص 16 ديجا بينتها بانها كبر من الصفر ديجا مونطري. دونك هادي كبر من الصفر نضرب في عدد سالب دونك اصغر من الصفر. دونك الفرق يو ان ناقص 1 اصغر من الصفر. هذا يعني ان يو ان حيث ان ابارتيان ان اي دي كرواسونت. وبويسكو ان قالك لا مونوتونية خلاك كتشك في راسك واش راه كرواسونت ولا ولا با ديكرواسونت ياك. ولكن انت غادي تشوف ان باش تعرف بلي راك عندك الصحيح راك على صواب. هو انه السؤال اللي موراها ماشي اللي موراها تتمة السؤال ديدوير كي لي كونفيرجونت. وباش تكون دي كونفيرجونت انا كنقولك ديما بان يو ان ديكرواسونت. باش تكون كونفيرجونت خصها تكون مينوري باش بشي عدد بشي عدد مصغورة به يعني انها هي كبر منه. ودونك شنو حنا لقينا؟ كبر قطعا من 16. ودونك غتلقاه بانها هي مصغورة. هاد العدد كيصغرها لانها هي كبر منه. دونك هي مكبورة مينوري يعني بالعدد 16 يعني هي كبر منه.
ودونك مع مينوري خصها تكون ديكرواسونت، دونك راه ديكرواسونت راني على الصواب. دونك غتقول اون يو ان ديكرواسونت اي مينوري باغ 16 وتحطلو بين القوسين يو ان كبر من 16. دونك الي كونفيرجونت. وهنا تعرف راسك راك على صواب. دونك ندوزو للسؤال 4. السؤال 4 اش كيقول؟ كيقول لك اسيدي كالكولي او لا اون بوز في ان كتساوي لنا يو ان ناقص 16. عطاوها لكم هي نيت ماشي غير نقصها نجيبها هنا. دونك قالك مونطري كو في ان est une suite géométrique en déterminant sa raison. يعني غنبين بانها جيومتريك وغادي نبين لا ريزون ديالها. شكون هي في ان؟ شكون في ان عندي؟ هي يو ان ناقص 16. دونك للمعلومه فقط بان الاكزامان اللي غندير لكم التصحيح ديالو مور هذا الفيديو هو الاكزامان اللي حطاتو الوزاره، يعني اللي حطاتو الدوله كاكزامان تجريبي. دونك هو اللي غادي يكون ان شاء الله غتحاولوا تخدموه وغادي ندير معكم التصحيح ديالو. دونك في ان هي هذه. باش نبين بانها ان سويت جيومتريك اولا خصني نبينها تكتب على شكل في ان بلس ان شي عدد كيلو مضروبه في في ان. دونك هاد الكيلو هو لا غيزون، يعني كيلو هي لا غيزون ديالها. دونك غادي نبدا انا في ان بلس ان وفيما كان عندي ان نزيد له واحد حتى هنا نزيد له واحد غتجي يو ان بلس ان موان 16. دونك يو ان بلس ان راه ديجا معطيها لي 7 على 8 يو ان زائد جوج. دونك 7 على 8 يو ان زائد جوج ناقص 16. واش غنبدا نخدم هاد الخدمه هادي؟ النصيحه ديالي لكم هو انك الحاجه اللي خدمتيها في ليكزيرسيس قبل ما تعاودش تخدمها المره الثانيه. صافي خذها كذلك. خدمنا يو ان ناقص 16 خدمناها. دونك شحال ساوات في الاخر؟ هانتا بلا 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 بقينا ماشي حتى عطاتنا 7 على 8 يو ان ناقص 16. دونك هذه كلها غادي تساوي 7 على 8 يو ان ناقص 16. دونك تساوي شكون هي يو ان ناقص 16؟ هي في ان. دونك هي 7 على 8 مضروبه في في ان. دونك شكون هادي؟ هي كيلو اللي قلنا. دونك غتقول له بان في ان دابا بانت لي على شكل في ان، هي في ان بلس ان كتساوي كيلو فوا في ان. دونك سي اون سويت جيومتريك. دونك في ان حيث ان appartient à n est une suite géométrique d'horizon qui ont égal à 7 sur 8. دونك صافي هي حنا ديتيرمينا سا ريزون. دونك السؤال الثاني بين او بي قالك مونطري، قالك كالكولي في زيرو اي دوني في ان اون فونكسيون دو ان. دونك واحد في زيرو هو الحد الاول ديال هاد الداله في ان. دونك لان اي زيرو هو الحد الاول ديال الداله الاولى اللي كانت عندي اللي هو في هو يو زيرو. دابا في زيرو دونك في زيرو فيما كانت ان نعطيها زيرو حتى هنا يو زيرو ناقص 16. يو زيرو هي عندي 20 كمعطى ها هي. دونك ناقص 16 هي 4. دونك في زيرو ديالي هي 4. دونك ندوز للكتابة اون فونكسيون دو ان بدلالة ان ديال اي دالة جيومتريك. اي دالة جيومتريك اون فونكسيون دو ان تكتب على شكل ان موان بي في دو بي. نقولك الكوانسيدونس ديالي ان بي هنا كتساوي صفر لان حنا حسبناها في دو زيرو اول عدد ديالها. دونك كتساوي زيرو تكتب على شكل ك اس ان لان هذا كيمشي صفر في دو زيرو. دونك نتوما الا عطاكم زيرو اللي بغا يدير هذه قدروا الله عليها باش ما يخطاش شنو ما عطاك هذا الانديس الاول، ولكن غير تكون ان تكون عندي في الاول ديال المستوى اي زيرو عرف بان ديال الكتابه. دونك شكون هي ك وكيلو هي 7 على 8. انا كنقول لك باش كنسهل راسي كتجيني ثقيله نقول كيلو. دونك اس ان و في زيرو شنو نكون لقيناها هي 4. دونك الكتابه كلها هي 4 7 على 8 اس ان هي في ان.
نتأكدو 20 ناقص 16 هي 4. مزيان. دونك هادي هي في ان. في ان اون فونكسيون دو ان. دونك ندوز السؤال اللي موراه، هو اون ديدويغ عاود يو ان اون فونكسيون دو ان. وباش نديدوي انا يو ان اون فونكسيون دو ان، فين عندي يو ان؟ ها هي انا اللي عندي اون فونكسيون دو ان عندي هي في ان، وبالتالي باش نعطي يو ان اون فونكسيون دو ان كيخصني نعطي بعدا اولا يو ان اون فونكسيون دو ان، وهنا ما كاينش الكسر، اسهل حاجه هو انا نعطيها. دونك السؤال هو سي، غادي نقول له ان في ان كتساوي يو ان موان 16. قط انت داك الميزان، واحد الميزان كيساوي ميزان وقلبو هكا، غتولي تكافئ ان يو ان موان 16 كتساوي في ان. دونك صيفط موان 16 اللي غتولي بعكس الاشاره ديالها لان ما لاصقاش مع يو ان. دونك يو ان كتساوي اللي كتكون لاصقه مع يو ان كتمشي بالمقلوب، واللي كتكون ما لاصقاش معاها كتمشي بعكس الاشاره. دونك في ان عكس اشارتها هي زائد 16. دونك ها هي عطيتها اون فونكسيون. دابا ما بقى لي الا نعطيها اون فونكسيون ديال يو ان ديال ان. شكون هي في ان؟ هي 4 7 على 8 ان زائد 16. دونك الا بغيتي تزيد شويه تجود عليه تعمل بالربعة وتبقى 7 على 8 بس ان بلس 16 هي 4 في 4 تبقى 4. دونك هذه هي يو ان اون فونكسيون ديالاش ديال ان. دونك باش غيجيني السؤال اللي موراه غيقولي كالكولي ليميت زائد ما لا نهاية ديال يو ان. وكيف كنقول ديما باش نحسب ليميت زائد ما لا نهاية ديال اون سويت جيومتريك خصني نحترم الشروط ديالها. الشروط ديالها واش تحقق، شكون فيهم كيتحقق، كيكونوا 3 وكنشوف انا شكون فيهم عندي في التمرين. دونك اول شرط كقاعده كتكون عندي خصني اما ك محصورة بين ناقص واحد وواحد، واما ك تساوي صفر كتساوي واحد، واما ك كيلو كأكبر قطعا من واحد. دونك في كل حالة اش كتعطيني؟ انا كنهضر على كيلو لا غيزون ديالها. في الحالة هنا الليميت ديالها عند زائد ما لا نهاية ديال ك اس ان كيساوي صفر. في الحالة ديال ك كتساوي واحد حتى الليميت زائد ما لا نهاية ك اس ان كيساوي واحد. وفي الحالة ديال ليميت كبر قطعا من واحد ك اس ان كتساوي لنا زائد ما لا نهاية. دونك انا مبقى لي غير نشوف الغيزون ديالي فرا نقولو اون. دونك هذا السؤال دي غتقولو كنعلم لينا غنخليهم كوم بي دي اف تحت اسفل الفيديو. دونك اون شنو كيلو ديالنا كتساوي 7 على 8 الفوقاني صغير والتحتاني كبير. دونك الريزولطا هي 0 فيرغول شي حاجة. دونك 0 فيرغول شي حاجة محصورة بين ناقص واحد وواحد. ذو أن ليميت هاد كيلو اللي هو 7 على 8 أس ان كيساوي هذا صفر. إوا رانا مادام هذا كيساوي صفر شنو غيكون ليميت يو ان عند زائد ما لا نهاية؟ شنو قلنا هو ليميت ديالاش ديال داك 4 إلا عقلتيو 7 على 8 أس ان زائد 4. هادي هي اللي خرجات لي في الآخر. ها هي هنا ها هي. دونك إلا كان ليميت هادي ها هو كيساوي صفر، هادي كلها مشات للصفر. صفر زائد 4 4 في 4 هي 16. وإلا خليتيها هكا من الأول غتعرف بين هادي كتمشي للصفر في 4 صفر وتبقى لك 16. دونك اللي درتيها صحيح. دونك هكا كنكونو سالينا التمرين ديال لي سويت. ندوزو للتمرين او التمرين اللي فيه لي بارتي اون شوا، دو بارتي اون شوا، يعني هكا دارو لكم في الاطار. دونك بعد فاصل ونواصل. ليكزيرسيس وقف. ليكزيرسيس 4 4 points répondez à une seule partie à votre choix. انت اما غتجاوب على البارتي الاولى واما تجاوب على البارتي الثانيه. انا من زهري غادي نجاوب لكم عليهم بجوج.
دونك الاول نفترضوا ان البارتي اللي غادي يختار البارتي الاول شنو غادي يدير، غادي يختار لي بريميتيف، واللي غيختار البارتي 2 غادي يختار لي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك الاول كيقولك مهما يكون ار موان 2، يعني الدومين ديفينيسيون هو ار موان 2. دونك ما معنى الدومين ديفينيسيون ايكال ار موان 2؟ اولا هي ان موان لانفيني جوج ما داخلاش، هي كنخرجوها بلينيون وجوج بليس لانفيني. دونك قالك من هنايا في هذا المجال هذا، هاد الداله اللي عندنا قالك مون فيريفي كو هادي كتساوي هادي. دونك نتا ما تكونش حمق وتمشي تفتش في القسمه في تفكيك المقامات، فكر في توحيد المقامات اسهل. دونك انا غادي نقبض جوج اكس ناقص واحد زائد 3 على اكس ناقص جوج، وندير تساوي ونعطيهم مقام واحد اللي هو اكس ناقص جوج. دونك كيبان داكشي. دونك جوج اكس ناقص واحد ما عندهاش المقام نضربها في المقام، 3 عندها المقام تبقى هي. دونك غادي نحاول نشر. كيفاش كندير نشر؟ هذا في هذا، هذا في هذا، وهذا في هذا، وهذا في هذا. يعني جوج اكس نضربها في اكس غتجي هي جوج اكس مربع، جوج اكس نضربها في ناقص جوج هي ناقص 4 اكس، ناقص في اكس ناقص اكس، ناقص في ناقص زائد جوج. دونك زائد 3 على اكس ناقص جوج. دونك هذا يساوي، دونك اكبر اس ما فيه ما يتزاد له شحال واحده اخرى، ناقص 4 اكس ناقص 4 ناقص 5 اكس زائد 3 وجوج هي 5 على اكس ناقص جوج. نمشيو نشوفو واش هي اللي عندنا. جوج اكس مربع، جوج اكس مربع ناقص 5 زائد 5 على اكس مربع. دونك سكيفو ديمونطري. هذا فيما يخص اولا البارتي الثانيه. البارتي الاولى، البارتي الثانيه قالك بين بان لا فونكسيون اف ديتيرميني كو لا بريميتيف اف دو لا فونكسيون اللي هي اف دو اكس هادي كي سانول اون اكس 3. يعني نبين بان خصني نحسب لا فونكسيون بريميتيف هادي كي سانول اون 3. دونك نتا مرة واحدة اخرى عطاك بحال هادي حاول انك تفكها تردها على هاد الشكل باش انك يمكن لك تخرج، ولكن بحكم انكم ايكونومي ديما كيعطيوكم هاد السؤال، هما كيصوبوا لكم كيقول لك غير بينا غير نتا باش توحد المقامات، فوقت ما دير ديكومبوزيسيون تدير توحيد المقامات. دونك شنو غادي دير؟ اف دو اكس هي هادي بين لي بان عندها واحد الداله اف، ولكن خصك تخرجها ما تقوليش بليس اون كونطون لين اون كونستانت، لان عندك اف كي كنا كندير في التمرين بليس اون كونستانت، ولكن لحقاش كي سانول اون 3. ما معنى سانول اون 3؟ دونك سانول اون 3 هذا يعني ان اف ديال 3 ايكال زيرو. باش غنخرج هنا لا كونستانت، عقلوا على هاد الهضره، ولكن تبقى حتى نبين لا فونكسيون بريميتيف. دونك حنا منين عندنا الفونكسيون بريميتيف عندنا هادي كتساوي هادي، غنفتش الفونكسيون بريميتيف هادي. دونك ديما غنفتش ديال جوج اكس ناقص واحد زائد 3 على اكس ناقص جوج. الا رجعتيو للدرس ديال لي فونكسيون بريميتيف دابا نخلي لكم اسفل الفيديو غتعرفوا شنو كنقول. دونك هادي باش نعطيها الفونكسيون بريميتيف راني كنت درت امثله على فاش كيكون الاكس فوق السطر. دونك هادي الا بغيت نعطيها هادي غتولي جوج. دابا نحيد انا هادي ونعطي غير ديال هادي جوج اكس زائد واحد، غتولي هي جوج تبقى كونستونط، و اكس غنزيدلو درجة عنده واحد غيولي جوج ونقسم على جوج، وناقص واحد غنضربو في اكس اللي كيكون كونستونط وحدة، وكنزيد واحد لا كونستونط. دابا منزيدش كونستونط بلاتي حتى نجمع الدالة كلها ونزيد لها الكونستونط هادي زائد غير كونستونط. دونك هاهي الدالة الأصلية غتمشي هادي مع هادي، دونك غتعطيني اكس مربع ناقص اكس. دونك هادي هي الدالة الأصلية لهادي. دونك راه نزيدو عليها الدالة الأصلية ديال هادي اللي كانت هنا أي هادي. دونك غادي نشد شنو كنت كنقول لكم. هادي كنا كنقولو من نوع هادي اللي خدمنا دابا قلناها من نوع ديال كا اللي كنت درت لكم اكس اس ان كتعطيني كا اكس اس ان بلس ان على ان بلس ان. دابا رانا نصوبو الثانية ديالنا اللي كتجي من نوع ديال اف بريم على ياش على اف، وكنت كنقول لكم بان كتساوي لنا الا كان شي عدد كا هو كيبقى، وكتساوي لنا ln ديال القيمة المطلقة ديال اف.
راه كلشي كان في الدرس اللي تبع معايا. هادوك الدروس اللي كنت كنحط راه تقريبا خدمت لكم كل حاجه تقدروا تحتاجوها سميتو في ليكزامان، الا الطراساج ما درتوش دونك مازال نخدموه، ولكن الطراساج راني كنديروه في شكل اكزرسيس، يعني خصكم تكونوا عرفتيوه. دونك دابا غادي نخدم شنو قلنا، هادي 3 على اكس ناقص جوج. دونك نعطيها بريميتيف، على داكشي كنديرها تساهم هكا، مكنديرش تساوي. الا كنت غنحسب لا ديريفي فاش كندير تساوي، دونك غنعطيها لا بريميتيف. دونك غندير هكا بحال التلزيم. دونك شنو غادي ندير، خصني نبين هنايا قوس قلت لكم ديما كنشدو هادي كنديفلوبيها، كنقبض اكس، اكس ناقص جوج، كندير لا بريم تعطيني هادي مشات للصفر وهادي مشات لواحد، عندي واحد. ولكن انا عندي هنا 3 وهنا عندي واحد، يعني هنا نضرب في 3 دونك حتى هنا نضرب في 3، دونك ها هي غتساوي 3. دونك هاد 3 دابا ولات هي هادي، دونك هادي هي هادي ماشي. دونك غتعوضها من بعد ما دير 3 على اكس ناقص جوج تساوي صافي. دونك هادي هي تساوي شكون 3. دابا كنعطي الطريقة مازال غير كنديفلوبي بريم على اكس ناقص جوج. هادي اللي كتعطيني، هادي هي اللي كنفتش عليها دابا، هي هادي اللي كتعطيني شنو اف بريم على اف. ولكن الكونستونت كاينه 3 تبقى، اف بريم على اف قلنا الالين د القيمه المطلقه ديال اكس ناقص جوج. لاحظ بانه قال لي في المجال، تفكر مزيان، دي ديال اف دومين ديفينيسيون هو ار موان دو. راني قلت لكم علاش ار موان دو، حيت خصو يخرج الجوج. دونك عطي اي عدد باش ما تساويش الصفر، عطي اي عدد من هنايا، من هنا غير تخالف الصفر غادي تجيك عدد موجب. عطي اي عدد من هنا من جوج الفوق غتعطيك عدد موجب، واخا هما في الدومين ديفينيسيون اللي عطاك تعطيك اي عدد موجب. درنا 3، نفترضوا ان من فوق الجوج فين هي هنا، من فوق الجوج نعطيو 3 مثلا، غتجينا 3 ناقص جوج تعطيني جوج، القيمة المطلقة ديالها جوج. نفترضوا ان خدينا ناقص 3 او واحد ناقص جوج، من هاد المجال هذا غتجي ناقص واحد، ولكن القيمة المطلقة سانيسيسيت اني باش نحيدها نضرب في الناقص. دونك غادي تجيني واحد ناقص جوج، والقيمة المطلقة ديال مثلا ناقص واحد هي واحد. يعني علاش كندير القيمة المطلقة؟ باش ما عمري يخرج العدد سالب. دونك باش يكون ديما اللي في وسط هذا اكبر قطعة من الصفر. وعلاش قلنا الجوج ما داخلاش؟ لان عندي القيمة المطلقة جوج ناقص جوج عطيني الصفر، والصفر غادي يكون كيصافي، وانا عندي الصفر ما كيساويش. هاد الكتابة خاطئة، خاصها تكون صفر بليس في الليميت. اما في الاعداد ديرها عطيها سميتو الكالكول تقولك سانتاكس ايرور. دونك يخالف الجوج باش ما تعطينيش الصفر، واي عدد عطيتيه الناقص ولا الزائد في القيمة المطلقة كيولي عدد موجب، والالين خصو يكون اكبر قطعة من الصفر. دونك ها هي ديالها بليس اون كونستونت ما نديرهاش. دابا عاد اف بريم دو اكس اللي اف دو اكس، عاودنا اف بريم دو اكس اللي كتساوي هاد العدد كله اللي عندي هنا. دابا يمكن لي نعطي الدالة ديالها اف دو اكس. دونك شنو قلنا، هادي ها هي الاولى زائد الثانية، هادي الاولى ديال هادي اف ديالها هي هادي، زائد الثانية ديالها هي هادي صافي. دونك هنا ما كملتش، غادي ندير 3 الين ديال اكس قيمة مطلقة اكس ناقص جوج باش نحيد باش ما تبانش الاخرى. دونك هذا يكافئ ان شكون هي اكس مربع ناقص اكس، عندي الناقص لا عندي الزائد، دونك زائد 3 الين ديال اكس ناقص جوج. هذه هي الدالة الأصلية. دونك هذه هي اف اللي كنتي كتشوفها اللي كيطلبوها لك. ولكن هنا انت غتزيد اون كونستونت، ولكن هو قالك عطيها لي كاملة حتى الكونستونت غنعطيو ديالها. علاش؟ قالك في الحالة ديالاش كسؤال، قالك في الحالة ديال ان كيسانول، يعني هاد اف كبير د اكس لي كيسانول اون 3، يعني ان اف دو 3 كيف قلت كيساوي صفر. دونك اف دو 3 ايكال ا زيرو. هذا يكافئ ان هاد الدالة كلها لان هنا تساوي الدالة كلها ايكال ا زيرو. دونك اكس او كاري هنا، يعني شنو غادي نقول لكم، يعني اف دو 3 يعني في الاول خصني نيشان نعوض بال3، يعني اف دو 3. دونك فين ما كان اكس دو 3 ناقص 3
زائد 3 لين ديال القيمة المطلقة ديال 3 ناقص 2 عدد. دونك زائد لا كونستانت. دونك هذا يكافئ أن 3 هي 9 ناقص 3 زائد 3 ديالاش لين 3 ناقص 2 هي 1 والقيمة المطلقة د 1 راه موجب غيبقى موجب. دونك 1 زائد لا كونستانت إيكال 0. هادي هنا مبقاتش إيكال 0 لأن مبقاليش البلاصة فين نكتبها، اسمحولي. دونك هاد العدد 3 ناقص 9 هو 6 زائد 3 عفوا لين 1 هو 0 نضرب في 3 مشات بقات 6 إيكواليز دي عفوا بقات 6 بليس لا كونستانت إيكواليز 0. دونك أن لا كونستانت كتساوي ناقص 6 وبالتالي غتجي تقولو دو ودير اف دو اكس إيكال اللي كانت عندي اكس أو كاري ناقص اكس زائد 3 لين ديال اكس ناقص 2 والكونستانت لقينا هي 6 ناقص 6. دونك هكا كنكون سانيت البارتي 1 وغادي ندوز لابارتي. بالنسبة للناس اللي غادي يختاروا لابارتي 2 قالك اسيدي بان سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سيغ ار بار اف دو اكس كتساوي لنا اكس ناقص 1 اكسبونسيال دو اكس ناقص او دو اكس. دونك كالكولي ليميت ديال بليس لانفيني اي ديال موال لانفيني د اف دو اكس. دونك شتنا كلشي ليميت ديال بليس لانفيني د اف دو اكس كتساوي ليميت بليس لانفيني ديال اش اكس ناقص 1 اكسبونسيال اكس ناقص اكسبونسيال ديال اكس. دونك اول حاجه تطبيق مباشر زائد ما لا نهايه ناقص 1 هذه مشات زائد ما لا نهايه. او دو بليس لانفيني هي بليس لانفيني او دو بليس لانفيني هي بليس لانفيني او دو موال لانفيني هي موال لانفيني. دونك و او دو بليس لانفيني قلنا هي بليس لانفيني بليس لانفيني في بليس لانفيني بليس لانفيني وهذه الناقص في الزائد دي موال لانفيني. اذا بليس لانفيني موال لانفيني فورم انديتيرميني. بويسكو ان التعويض المباشر كيعطيني لا فورم انديتيرميني دونك كيخصني ندوز لحل واحد اخر. دونك نحاول نعمل وغادي تجيني التعميل هو او دو اكس نهز منها او دو اكس تبقى اكس ناقص 1 ها الناقص الاخرى ونعمل نهز منها او دو اكس تبقى 1. دونك ليميت بليس لانفيني ديالاش ديال او دو اكس عامل اكس ناقص 2. دونك هذا عند بليس لانفيني بليس لانفيني وهذا بليس لانفيني بليس لانفيني موان 2 ما كتغير حتى شي حاجه كتبقى بليس لانفيني نضربها في بليس لانفيني النتيجه هي بليس لانفيني. دونك حنا غنلاحظوا بان السؤال الثاني غيطلبوا لنا طابلو دو فارياسيون. علاش؟ باش تاكد نتا واش لي ليميت ديالك كومباتيبل مع لا مونوتوني ديال اف دو اكس. دونك ندوزو ليميت موال لانفيني ديال اف دو اكس هي ليميت موال لانفيني ديال اكس موان زا او دو اكس موان او دو اكس. دونك إلا لاحظنا أن عاود في التطبيق المباشر غادي تمشي كل الموال لانفيني لأن إكس نعوضها موال لانفيني موال لانفيني موال واحد ما كتغير حتى حاجة. هنا صفر وهنا صفر. دونك صفر موال لانفيني فورم انديتيرميني. دونك كيخصني نشوف شي حل. هما عندي التعميل أنا نشر لأن واخا نوحد كيف درت هنايا سميتو نعمل ب دو إكس غتجيني الصفر في الموال لانفيني فورم انديتيرميني. دونك غادي ندير العكس هو النشر. دونك النشر غنضرب هنا ونضرب هنا. دونك اكس في او دو اكس هي اكس او دو اكس. دونك ناقص 1 في او دو اكس هي ناقص او دو اكس وناقص او دو اكس هي ناقص او دو اكس. دونك في النشر دونك غادي تجيني هي ليميت موال لانفيني ديال اكس او دو اكس ناقص 2 او دو اكس. هادي مشات صفر هادي ايزيال كتساوي صفر. دونك الليميت عندي الموال لانفيني دونك عندي ايزيال دونك موال لانفيني ديال اكس ديال او دو اكس فعلا ايزيال كتساوي صفر. دونك
وهنا صفر. دونك ليميت موال لانفيني غادي يساوي صفر. دونك كندوزو للسؤال الموالي وهو السؤال الثاني. اف بريم دو اكس. دونك ها هو دا قدامنا. دونك اف بريم دو اكس كتساوي لنا اكس موان زان او دو اكس موان او دو اكس، وندير كلشي اشتقاق. دونك كنلاحظ بان كومبوزي ديال جوج ديال لي فونكسيون. دونك كندير كل وحده على حده في الاشتقاق ديالها. دونك عفوا نبين. دونك كيف كتشوفوا في هذه غادي نخدم لا ديال اف واش جي. دونك الاولى مشتقه في الثانيه عاديه، زائد الاولى عاديه في المره الثانيه مشتقه، ناقص او دو اكس مشتقه. دونك او دو اكس مشتقه راه ديما مشتقه، هي او دو اكس. دونك اكس ناقص واحد غتمشي كلشي يؤول للصفر على الواحد عفوا. ودونك الاو دو اكس راه ديما مشتقه ديالها هي او دو اكس ناقص او دو اكس. دونك دابا تلاحظوا بان غنختزل بالاو دو اكس. دونك كتبقى لي اكس ناقص واحد عامل او دو اكس. ندوزو للطابلو. دونك شنو كنقول مهما يكون x appartient à R، عندي e de x ديما كبر قطعة من الصفر. دونك f' de x prend le signe ديالاش de x moins 1. prend le signe de x moins 1 استدراك كتساوي صفر ونحل المعادلة. دونك قلنا x moins 1 تساوي صفر، أي أن x تساوي واحد. دونك في الطابلو شنو عندي؟ x وعندي f دو x بريم وعندي f دو x وعندي الحل واحد في r يعني موال لانفيني بليس لانفيني. شنو نلقى؟ عند واحد. دونك عند من هنا عكس إشارة أ موجبة هي واحد. دونك هنا سالبة وهنا موجبة. دونك سالبة يعني هابطة وهنا موجبة. دونك هنا كيبقى نحسب جي ديال اف دو واحد. دونك لقينا عند موال لانفيني صفر ولقينا عند بليس لانفيني بليس لانفيني. دونك حنا على الصواب فقط إلا كان هاد العدد هنا صغر من الصفر. دونك غنحسب اف ديال العدد واحد بصورة اف تجيني واحد ناقص واحد او دو واحد ناقص او دو واحد. هادي صفر في الواحد صفر ناقص غتجيني ناقص او دو واحد اللي هي تقريبا ناقص 2.73. دونك ناقص او دو واحد يعني كنهبط من الصفر للعدد السالب ونرجع نطلع بليس لانفيني. دونك هاد الطابلو ديال الفارياسيون صحيح. دونك هكا ان شاء الله كنكونوا سالينا صحيح ديال ليكزامان بلون اللي درنا لكم على حساب دكتور غانم. ان شاء الله في فيديو ثاني غنعاود نقول لكم غادي نديرو تصحيح ديال الوطني التجريبي اللي دارتو الدولة اي اللي دارتو الوزارة. ودونك باش تشوفوا راسكم واش راكم خدامين مزيان ولا لا. دونك كنشكركم وكنقول لكم سمحوا لنا على التطوال ولكن باش تفهموا مزيان.